تغطيتنا اليومية والمستمرة لمهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. وصلنا إلى سن الثنايا، سن المتعة، السن الكبير. في صباح هذا اليوم انطلقت العديد من الأشواط لأبناء القبائل، وكذلك في انتظار انطلاقة أشواط الفترة المسائية، أشواط الرموز المرتقبة، الترشيحات والتوقعات على قدم وساق فيما يخص الأشواط المفتوحة، وكذلك أشواط العمانيات، وأيضا أشواط الإنتاج. الشعارات، الأسماء تتواجد في مسار هذه الأشواط، فنتمنى التوفيق لجميع المشاركين. سوف نستعرض معكم أهم وأبرز نتائج أشواط الفترة الصباحية وكذلك أشواط الفترة المسائية. فأهلا وسهلا بكم مشاهدينا وأيضا مستمعينا الأعزاء. كما يطيب لي أيضا أن أرحب بضيوفي هنا في الاستديو، بداية مع المحلل الفني لقنوات الريان الفضائية صالح الدعبة. حياك الله يا أبو راشد. الله يبقيك يا أبو ثامر. سعداء بتواجدك. أنا سعد. أيضا أرحب بالمحلل الفني لقنوات الريان الفضائية فهد المهندي. سعداء بتواجدك يا أبو علي. يا مرحبا يا أبو ثامر. يا مرحبا وسهلا. شلون شاهدت انطلاقة هذا المهرجان، التوقيتات الزمنية، سواء كان من سن الحقائق إلى سن الثنايا اليوم؟ في البداية أبو ثامر مسي عليك وعلى الأخوان المشاهدين بالخير. شفنا المنافسة من بداية المهرجان، من بداية انطلاقة المهرجان، وهي منافسة قوية وتوقيتات زمنية ما كنا متوقعينها، شفناها. منافسة الأمتار الأخيرة سواء في ركض الجماعة وأصحاب سمو الشيوخ، توقيتات زمنية، أسماء بارزة شفناها أظهرت المشهد المطلوب. ولين اليوم احنا مع المفاجآت في سن الثنايا. نعم، إذا لازلنا مع المفاجآت إلى يومنا هذا، وبالأخص في سن الثنايا. هناك شعارات دخلت، وهذه الشعارات دائما ما يكون لها حضورها، مثل شعار ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند، وهناك ترشيحات قوية على هذا الشعار، وبالأخص في السن أو في الأشواط المفتوحة وكذلك الرموز المرتقبة. أذهب إلى أشواط الفترة الصباحية، 16 شوط لسن الثنايا، وأول وأهم وأبرز هذه الأشواط شوط الثنايا البكار، شوط التزام، ومع شعار محمد بن طالب بن عقيل النابت. شعار البرنس يأتي في أول أشواط هذه الفترة الصباحية ليفتتح هذه الأشواط أو هذه الفئة بأول ناموس. تهانينا والناموس للوالد محمد بن طالب بن عقيل النابت. التوقيت الزمني للالتزام 12/38/39 جزء من الثانية. إذا تهانينا والناموس لأبو طالب، وكذلك إلى أنجاله الكرام صوغة حمد بن سريع الشهواني وبصيع الشهواني في المركز الثاني، وهيفية المبارك بن محمد بن حيدان في المركز الثالث. صالح حضرت التزام، التزمت بوعودها، حققت الناموس في مسار هذا الشوط، وشعار دائما وابدا ما يكون في هذه المناسبات حاضرا. اولا تقدم التهنئه والناموس للوالد محمد بن طالب بن عقيل وانجاله الكرام على حصول التزام على الشوط الرئيسي للثنايا بكار، وتوقيتها المميز وعرضها الاميز الله يبارك. التزام اليوم اصبحت حديث ميدان التحدي على أدائها الطيب وعلى شكلها الطيب، والناقة الله يبارك فارقة اليوم على الحلال اللي معها حتى في الأداء، ومالكها أداها الأوامر الطفيفة، وتمهيد إن شاء الله مشاركتها في أشواط الرموز، وهذا إن شاء الله مؤشر طيب لأشواط العصر لشعار البرنس. مؤشر طيب لأشواط المساء لشعار البرنس جار الله بن محمد بن طالب بن عقيل النابت، وفالهم التوفيق بإذن الله. أيضا هناك سيارة مقدمة من شركة حماية من الوالد محمد بن طالب بن عقيل النابت، وكذلك أنجاله الكرام، دعم أيضا لهذا الموروث، موروث الآباء والأجداد. وأيضا هناك المنافسة على أشدها في أشواط أو في شوط المحللين، فالهم التوفيق بإذن الله. المتصدر فهد المهندي إلى الآن في أول القائمة، ولكن بفارق كبير، وتوقع الآن ما عطى عصا للحين بدون أوامر. بدون أوامر فهد، أوامر طفيفة. طفيفة ما شاء الله تبارك الرحمن. التزام تنحدر من سلة راهي بعيل الوالد محمد بن طالب بن عقيل. راهي. نعم.
فالهم التوفيق بإذن الله، والله يبارك لهم في حلالهم. أنتقل إلى الشوط الثاني ومع الصعاق ومع شوباش الذي أيضا استطاع بدوره أن ينتزع شوط الثنايا القعدان. الشوط الأبرز محمد بن سالم بن متعب الصعاق المري. توقيت شوباش 12:46 90 جزء من الثانية. فتهانينا والناموس لأبو سالم ولمحبي هذا الشعار. فجاج أتى في المركز الثاني مع سعود بن زايد السهلي، وهجام في المركز الثالث مع عبد العزيز بن سعود آل فهيدة. شوباش قدم عرض مميز فهد. نعم، في البداية نهني محمد بن سالم بن متعب الصعاق على فوز شوباش الشوط الرئيسي للقعدان الثنايا. شوباش اليوم عرضه استثنائي وأداءه استثنائي، شفناه في الكيلومتر الأخير صدر المشهد، وعندما طلب منه ضمره الأوامر شفنا اندفاعته وفارق الكبير بينه وبين المشاركين. يمتلك مخزون احتياطي كبير. شوباش حسب المعلومات اللي وصلتنا أنه صاحب رمز اللقاية وله ماضي قوي أول العام. نعم، أول العام، وراعيه عده أو قاعد يعده لأشواط الرموز. شفناه أداءه طيب. نهني الصعاق الناموس. الصعاق متألق دائما في المهرجانات، شعاره ما يغيب في المهرجانات. شفناه صاحب رمز الحقائق هذا الموسم. نهنيه الناموس. وكذلك نهني مالك فجاج سعود بن زايد بن طجم السهلي على وصافة الشوط، وكذلك هجام عبد العزيز بن سعود الفهيد. يستاهلون ونقول لهم الناموس جميعا. إذا التزام وشوباش هم أصحاب المراكز الأولى في مسار الأشواط الرئيسية الأولى. أفضل توقيت يسجل مع شعار المسند ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند، ومع فن التي تفننت في الشوط التاسع لتنتزع هذا الشوط. وكذلك أفضل توقيت يسجل على مستوى أشواط الفترة الصباحية 12:28 18 جزء من الثانية. فهد، هل تنعكس بالإيجاب على أشواط الفترة المسائية هذا الشوط وبالأخص مع شعار المسند؟ نعم، شعار المسند أتوقع أنه بنشوفه في أشواط الرموز. نهني ناصر بن عبد الله المسند على حصوله لأفضل توقيت في الفترة الصباحية، ولا شك أن هذا مؤشر طيب أو مؤشر إيجابي لاستعداد الحلال، استعداد طيب إن شاء الله للفترة المسائية. اليوم سبقت انفراده وتوقيت زمني قوي 12:28، هذا متعودين عليه نشوف في أشواط الرموز. نهني ناصر عبد الله المسند وطاقم العزبة كامل. إذا يستاهل ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند، ونقول له الناموس فن أفضل توقيت يسجل على مستوى أشواط الفترة الصباحية. 16 شوط وقائمة بأسماء الهجن الحاصلة على المراكز الأولى في هذه الأشواط. إذا تهانينا والناموس لجميع الفائزين بهذه الأشواط، مع تمنياتنا دائما بالتوفيق لمن لم يحالفهم الحظ. تقول ما صدرت عليها أوامر تقريبا ما شفناها لفن. نعم. أفضل توقيت وتقريبا أوامر كانت طفيفة أو يمكن بعد ما ضرب. نعم فالها التوفيق بإذن الله. شعار المسند. إذا ننتظر أيضا أشواط الفترة المسائية، هذه الأشواط المرتقبة، وكذلك أشواط الرموز، الترشيحات على قدم وساق في مسار هذه الأشواط. الأشواط الأهم والأبرز الأشواط المفتوحة، الشلفة الفضية وكذلك الخنجر الفضي، وقائمة بأسماء الهجن المشاركة في الشوط الرئيسي شوط الشلفة الفضية. الشوط المفتوح للثنايا البكار. إذا 27 اسم في هذه القائمة، شوط مليء بالمنافسة والأسماء والشعارات. الترشيحات ذهبت مع المحروسة لشعار ناصر بن عبد الله
بن أحمد المسند. ومثل ما ذكروا الأخوان، محروسة حاصلة على أفضل توقيت في المحليات، المحلي الخامس. نعم. في المحلي الخامس. وكذلك هناك ترشيح على بلشة عن شافي بن محمد بن شافي بن سالم، وبلشة أيضا مرتين حاصلة على المحلي الثالث والرابع وأفضل توقيت أيضا. نعم. أفضل توقيت، إذا بلشة أفضل توقيت والمحروسة أفضل توقيت. من توقيته أفضل، المحروسة ولا بلشة؟ المسافة تختلف، المحروسة كانت مسافة 8 كيلو وبلشة كانت في مسافة 6 كيلو. طيب من نعطي الأفضلية في اللحظة هذه الآن؟ للي جابت أفضل توقيت من 6 كيلو، أنا أشوف اللي جابت أفضل توقيت من 8 كيلو. صحيح. ترجع بمحمد كلها المحروسة العام صاحبة رمز وماضيها قوي، وكذلك بلشة العام نافسة على الرموز. بلشة شفنا أدائها السنة استثنائي، يعني بلشة نعم السنة أفضل من مستواها العام. استثنائي من ناحية ايش بعد؟ لحوقها في الأمتار الأخيرة، بكره عرضها ولحوقها في الأمتار الأخيرة لحوق طيب وقوي، وهذا اللي أهلها لأشواط الرموز. بلشة من أقوى الأبكار المشاركة. بلشة نعم. هي اللي راح تنافس المحروسة صالح. أتوقع تحسم الشوط لمصلحتها بعد، يعني تحسن الشوط لمصلحتها. الأبكار كلها الموجودة في الشوط يعني كلها مؤهلة أنها تأخذ الشوط هذا. هي الأقرب يعني للرمز. الأبكار كلها ماضيها طيب ولا قدمها لها إلا هي كفو للشوط هذا، ولكن نتكلم عن آخر اشتراك من 8 دائما تكون الانظار عليه، ولكن بعض المضمرين يحاول مثلا انه ما يشارك في 8 يجهز مطيته مثلا في تعليق او تفاحيم او شيء لاسباب اخرى، يعني انه يحاول ما يضغطها او انه يخفيها من انظار. انا معك، لكن انت تقول لي هي الاقرب لحسم الشوط. نعم بلشة مرشحه. بلشة مرشحه ولا الاقرب؟ مرشحه والاقرب. الاقرب. اي نعم. يعني هي افضل من محروسه من وجهه نظرك؟ ممكن محروسه مرشحه، انا مرشح محروسه، ولكن ممكن تكون بلشة ولا واحده من البكار المسدله تكون تحسن ممكن الشوط. هذا امر طبيعي. صحيح. صالح، ولكن لما تقول لي هي الافضل وهي الاقرب لحسم الشوط، معناها اعطيتها الافضليه على محروسه وعلى نسيم. بلشة ما شفنا لها اشتراك من 8 غير عن محروسه وغير عن هلا. اذا محروسه هي الاقرب لحسم الشوط. اي نعم، احنا شفنا طيب. اخر من اشتراك لها من 8 اهلها اشتراكها للشوط هذا. طيب اذا المحروسه هي الاقرب لحسم مسار هذا الشوط بحكم حصولها على افضل توقيت في 8 كيلومترات، ولكن بلشة حصلت أيضا على أفضل توقيت في 6 كيلومترات، فأتوقع الأفضلية تكون مع المحروسة وكذلك مع شعار المسند ناصر بن عبد الله، فلهم التوفيق بإذن الله. هناك ترشيح مع نسيم رشحها راشد السعدي أيضا دائما ترشيحاته ما تكون قاب قوسين أو أدنى من المنافسة. ثاني على الرمز العام نسيم. نعم. في سن الجذاع يرشحها راشد السعدي لانتزاع الشلفة الفضية. أبي أخذ انطباعك عن هذا الترشيح. نسيم طبيعة ركضها تقوم في نص الشوط وتملك مخزون احتياطي قوي، يمكن ما شفناها في دائرة الثلاث المراكز الأولى في هذا الموسم، لكن دائما المضمر البروفيسور محمود محمد الوهيبي يعني يحاول ابراز الهجن في السباقات الرئيسيه واشواط الرموز. نسيم لها ماضي يشفع لها، ومحروسه طبيعه ركضها تقوم في نفس الشوط، هي كلها عند نفس المضمر، تقوم في مقدمه الشوط، نسيم تقوم ورا. يمكن راشد رشح نسيم، يمكن يفكر انها تكون محروسه استخدامها للشوط لورقه ضغط، يمكن يكون استخدام تفكير راشد انها محروسه تستخدم كورقه ضغط في الشوط عند شعار ناصر بن عبد الله المسند. نعم. لكن هي افضل الاسماء اللي يدخل فيها شعار المسند. كل الاسماء اللي دخل فيها شعار ناصر المسند كفيله بانتزاع الرمز. بس الاخطر من؟ الاخطر من وجهه نظرك؟ المحروسه صاحبه رمز وافضل نعم. توقيت هذا الموسم. طيب هجن السيليه داخله بثلاثه اسماء نتوقع ان تكون او تشكل خطوره، هذا شيء طبيعي. نعم. لكن من الاخطر لشعار هجن السيليه؟ الداير ولا مخلفه ولا هلا؟ انا اتوقع هلا اسم جديد ولا قديم؟ اول مره يمر علي هلا عند شعار جديد. نعم. اذا الاخطر هلا صالح الدعبه. ما اتوقع. توقع؟ نعم. طيب شعار
العطية، خليفة بن حمد بن خليفة العطية من خلال صليل. مشاركة واحدة. لا، مشاركة الوضيحية والوضيحية. الأخطر من الوضيحية ولا صليل؟ صليل. وفي بعد حيلة. حيلة عن ناصر المسند. خليفة العطية. نعم. خليفة بن حمد العطية. إذا 3 أسماء: صليل، الوضيحية، حيلة. صليل. صليل هي الأخطر لشعار المسند من وجهة نظر صالح الدعباء. فهد. في بكرة نبغى نشير لها اللي هي همس، الاسم اللي قبل الأخير لناصر بن عبد الهادي بن طالب بن هليل، صاحبة أشواط رئيسية عندنا في ميدان الشحنية. عليها خطورة. نعم. شكل خطورة. وهذه بكرة من الإنتاج رفعها في الأشواط المفتوحة. إنتاج رفعها الأشواط المفتوحة. ممتاز. هذا دليل الإنتاج يعطي أيضا عينات جيدة وممتازة جدا لانتزاع الرموز. أبي أتكلم عن صليل. نعم. والوضيحية وحيلة. نعم. صالح يقول صليل هي الأبرز. هي الأبرز. نعم، لأنها ما ذاقت طعم الهزيمة في هذا الموسم. ما ذاقت طعم الهزيمة في هذا الموسم. عندك هلا بكرة الشنجل بعد من أخطر الأسماء. هلا. نعم. الشعار خطير. وعندك الصاعقة شوهين هجن التحدي، كلها شفنا لها مشاركات طيبة. لحظة، هجن التحدي داخل باسمين. نعم. الصاعقة شوهين إلى الآن ما برز شعار هجن التحدي من انطلاق الموسم إلى اليوم. هذه سابقات، لكن أتكلم على طبعا مهرجان المؤسس. الصاعقة شوهين أفضل فيهم. كلها طيب، مستواهم متقارب. الصاعقة وشوهين شفنا لها اشتراكات يعني بدون أوامر تجهيزية للأشواط الرئيسية. تجهيزية للأشواط الرئيسية. سقطرة عند محمود بن محمد بن سالم الوهيبي داخل باسمين. هذه شعارة خطير. نعم، داخل باسمين، سقطرة وأوبار. اسم جديد أوبار. نعم. هذه بعد توها منتقل ملكيتها إلى شعار محمود محمد الوهيبي أو محمد سالم الوهيبي من آخر الصفقات. بعد اسم خطير ويحسب له حساب. طيب. صايد الرموز كذلك مثايل لها عدة إنجازات عندنا في ميدان الشحانية ووصيفة على الأشواط الرئيسية. كذلك زعزعة البن حفيظ صاحبة سيارة العام الماضي وعندنا لها عدة سبقات. عندنا بثامر كثير من الأسماء، منها صفطان. أنا عجبني الاسم، توني الحين بتكلم. صفطان هذه أشواط رئيسية، سلالة أشواط رئيسية. هذه بنت الفايز وماخذ عندنا الشوط الرئيسي. بنت الفايز أخت الجزيرة. نعم. ماخذ عندنا الشوط الرئيسي بتوقيت زمني مميز بانفراد تام. ما شاء الله تبارك الرحمن. نعم. طيب صالح، شلون بيكون مسار هذا الشوط في ظل وجود 27 اسم؟ وين راح تبان معالم الشوط، خصوصا العديد من الأسماء داخل بثنتين وثلاث وأربع؟ طبعا مثل ما تكرمت انت، بعض العزب عندها كذا اسم، فاتوقع انهم راح يكون فيه سقوط اوراق في بدايه هذا الشوط. كل عزبه مثلا عندك مثل هجن السيليه، الداير ومخلفه. الداير ومخلفه اتوقع انها بتكون في المقدمه ضغط الشوط الهلا. عندك كذلك خليفه العطيه الوضيحيه وحيله راح تكون ضغط عند الشوط الصليل. عندك كذلك شعار المسند من راح يستخدم؟ نسيم شعار المسند مرارة دافع بثنتين يعني حتى ابو عبد الله مسمي مرارة بعد اسم. نعم. الثلاث عندك المحروسة وعندك نسيم كلها مؤهلة انها تاخذ الشوط. في مهروسة من الحروسة تكون في مقدمة الشوط، ونسيم تكون مع الحلال اللي يكون مؤخر. نعم. المحروسة اتوقع انها تكون وين راح تبقى ملامح الشوط؟ تقريبا من الكيلو الاخير. هو كلها الكيلو الاخير، بس في وين بالضبط من الكيلو الاخير فهد؟ انا اعتقد عند الكيلوين الاخيره بتكون صاحبه الشوط في المشهد في الدائره. نعم. طيب التوقيت الزمني 12:28 الفتره الصباحيه، كم نتوقع الفتره المسائيه؟ 20:22. الشوط المفتوح 20:22 24 أثقل من 20 و22. إذن هذا هو التوقيت المتوقع للشوط المفتوح، شوط الشلفة الفضية والترشيح الأبرز مع المحروسة، وكذلك نسيم لها ترشيح، وأيضا بلشة لها ترشيح. نطلع فاصل وبنعود نستكمل معكم ما تبقى معنا من أشواط.
الراعي البلاتيني. ابو حسن خلى الشركه ماشيه مثل الساعه. الو 10 بكره قال لي ربي عد العشرة 1 2 تراجع قومي. انا ما يبي الشغل، انا تعبان. يعني ما تعرفين ان الجذب يزرع الشك في قلب الزوج؟ مسلسل فايز التوش تشاهدونه من الأحد إلى الخميس 10:10 مساء على قناة الريان. أنا هنا. أين جاسر؟ جاسر كيف الحال؟ جاهزين للترفيه وللتسلية والمتعة. أيضا أصدقائنا اللي يتابعونا حاليا كونوا جاهزين في برنامجنا الجديد اللي راح يكون مليء بالتعليم والتربية ولن يخلو من المتعة. لبيب على الهواء تشاهدونه الخميس 4:00 عصراً مباشرة على قناة الريان. مساحة رياضية، تغطية لأبرز تحضيرات مونديال كأس العالم 2022، أخبار الرياضات الموسمية التي تقام بقطر، وأهم إنجازات الرياضة القطرية محلياً وعالمياً. مساحة رياضية تشاهدونها الخميس 5:00 مساء على قناة الريان. قناة الريان معكم في اليوم الوطني وفي كل يوم. صحة الإنسان ثروة والحفاظ عليها واجب. التعليم هو مستقبل أجيالنا. قطر بتراثها نجحت أن تكون وجهة سياحية للمنطقة والعالم. ونستذكر تاريخنا وتفاصيل ماضينا. تراحيب تشاهدونه من الأحد إلى الخميس 7:00 مساء مباشرة على قناة الريان. حياكم الله مشاهدينا ومستمعينا الكرام. بعد هذا الفاصل اللي ننتقل إلى الشوط الثاني، الشوط المفتوح للثنايا القعدان، وأبرز الأسماء أيضا المرشحة في هذا الشوط، قائمة بأسماء الهجن المشاركة. إذا مشاهدينا الكرام 31 اسم في هذه القائمة، كل هذه الأسماء حضرت لانتزاع الخنجر الفضي. أبرز المرشحات أو الأسماء المرشحة: مرموق،
أبو شريدة، هذا الشعار المعروف لانتزاع الرموز. وكذلك متعب الحاصل على أفضل توقيت هو الأبرز في الترشيحات، 4 ترشيحات على متعب، ترشيحين على مرموق، وكل هذه الأسماء شعار أبو شريدة. آخر القائمة شعار الشاعر صالح بن مانعة، حاصل على أفضل توقيت أيضا في المحليات، من 8 ولا 6؟ لا من 6 هو، ومع المنتخب القطري اللي راح شارك في الكويت. شارك في الكويت. نعم. خذ مركز؟ كان مركزه متقدم. اي نعم. نعم. إذا 31 اسم مثل ما ذكرنا. الأبرز متعب 4 ترشيحات، ولكن السندوانة يذهب مع مرموق. مرموق أيضا ما انسبق في المحليات، وكذلك أفضل توقيت لدى متعب، فلهم التوفيق بإذن الله. صالح الدعبة أيضا يرشح مرموق لانتزاع الرمز. أنتقل إلى أرضية الميدان وإلى الزميل محمد بن بريك لنتابع آخر الاستعدادات على أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية. محمد الكلمة عندك. مساك الله بالخير اخوي سالم وضيوفك الكرام، نحييكم من ارضيه الميدان. الليله سالم اشواط الرموز، اشواط العمالقه، الاشواط المفتوحه لهجني ابناء القبائل، وكذلك العمانيات، وكذلك اشواط الانتاج. نشاهد سالم في هذه الاشواط تختلف من ناحيه الكثره العدديه، نشاهد الليله سالم الكميه الهائله والنوعيات الممتازه، بغض النظر او بالاختلاف عن اشواط الهجن في الاسنان الماضيه. قله الاعداد اللي شاهدناها في اشواط الرموز، الليله الكل مصر على انتزاع هذه الرموز الغاليه. مثل ما نشاهد اهل الهجن حاضرين، كبار الملاك حاضرين الليله في الميدان سالم للتجهيز وللاشراف على هجنهم، لان هذه اشواط تختلف عن الجوائز العينيه، اشواط سيارات. معي سعيد بن راشد بن العرج. سعيد مساك الله بالخير وفالك التوفيق. مرحبا مساء، مرحبا ابو راشد. اشوفك تجهز انت واخوانك المضمرين على الحلال، تشرفون عليه بانفسكم في الميدان. اشواط الرموز لاهميتها انتم حاضرين، تشوفون اخر الاستعدادات من ناحيه التجهيز الهجن. ما يحتاج القعده، اصلا ما يجينا نقعد السيارات، خلينا نكونها على غيرنا. ما ترتاح الا انت موجود عنده. اي نعم. نعم. ابو راشد ابرز، انت كم مطيه مشارك بهالليله في الرموز؟ ناقتين. نعم. في الشوط المفتوح الشامخه والانتاج الذيبه. مشارك في رمز الانتاج بالذيبه وفي المفتوح بالشامخه. ابرز الهجن المرشحه معك في الشوط المفتوح؟ والله محروسه. نعم. عند المسند. نعم. وهجن العيده بعد والله ما يستهان بها. والمشاركين كلهم والله ما يستهان بها. ما حد قدم في ذا الشوط. نعم. الا ان هاقوة طيبه. البكر هذه انجازاتها اكثر انجازاتها في السعوديه. جينا هنا قبل فتره وجاء الثالث في الشوط الثالث على محروسه. نعم. وركضها طيب. يعني الليله ممكن تحقق مفاجاه؟ والله اتوقع ذلك. نتمنى لك التوفيق ابو راشد وفالك الناموس، انت وجميع المشاركين. شكرا ابو راشد. وياك. اذا سعيد بن راشد بن العرج يتوقع مفاجاه ان يحققها الليله مع هذه البكره اللي حلت في المركز الثالث على المرشحه في هذا الشوط. سالم هذا كل ما يدور، الكل جاهز، الكل حاضر. اليك كلمه سالم ولضيوفك. شكرا محمد، وكذلك الشكر ايضا موصول لضيوفك الكرام، ونتمنى الناموس لراعي الذيبه في الشوط المفتوح فله التوفيق باذن الله. اذا 31 اسم في قائمه شوط الثنايا القعدان، الابرز متعب ومرموق، وكل هذه الاسماء لشعار ابو شريده، فله التوفيق ابو شريده. انتقل الى اشواط العمانيات وابرز الاسماء في هذه القائمه. إذا 16 اسم في هذه القائمة. الأبرز هي شفرة، 3 ترشيحات، صالح الدعبة، فهد المهندي، غانم الهاجري. هناك ترشيح واحد على جنان لخليفة بن عبد الله العطية من سالم السندوانة، وهناك ترشيحين على السعفة من راشد السعدي ومبارك الشهواني لسنيد بن علي بن سنيد الدعية، فلهم التوفيق بإذن الله من خلال هذه الترشيحات. الأبرز في هذه القائمة؟ أبرز شفرة ومغيضة هجن السيلية وجنان وسعفة. جنان وسعفة اللي رشحتوها. ومغيضة هجن السيلية. أنت مرشح شفرة. اي نعم. شفرة عند ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند، شعار
خطير. فهد. واضيف عليهم عوايد لحمد فرج بن دلموك بعد صاحبه الشوط الرئيسيه عوايد عند بن دلموك. نعم. والعنود صاحبه الشوط الرئيسي منصور محمد بن منصور الخيارين في التمهيدي الماضي. وجنان من الهجن العنود صايد الرموز. نعم. هذا شوط منافسه ابو محمد. ابرز الاسماء مثل ما تكلم اخوي صالح كاخر انجازات اسعفها وصيفه الكاس المنتخب القطري في دوله الكويت بطوله كاس الخليج. وكذلك مغيضه صاحبه الشوط الرئيسي عندنا العمانيات بمسافه 8 كيلو. وشفره شفناها منافستها العام الماضي وهذه السنه. في استهداف من شعار المسند. لا، هجن السيلاوي 4 أسماء. هجن السيلية تمتلك نوعيات طيبة وإلى اليوم ما حلفهم الحظ في انتزاع رمز، واعتقد ان اليوم يكون فاتحة خير عندهم. يكون حظهم ان شاء الله قوي. اذا فلهم التوفيق باذن الله من خلال المشاركة ب4 أسماء الهجن السيلية، وكذلك 3 أسماء لناصر بن عبد الله بن احمد المسند والترشيح الابرز مع شفرة 3 ترشيحات. فلهم التوفيق. وانتقل الى شوط الثنايا القعدان، شوط العمانيات وقائما باسماء الهجن المشاركة. 24 اسم في هذه القائمة، والأبرز شاهين مع هزاع بن عجلان بن مبارك المظفري الهاجري 4 ترشيحات. مبعد عليه ترشيحين لشعار سعيد بن محمد بن زايد مطوع الخيارين، فهد المهندي غانم الهاجري يرشحون مبعد. فالهم التوفيق بإذن الله. شلون شايف أو شلون تشوف هذا الشوط فهد المهندي في ظل وجود تقريبا 24 اسم وترشيحين فقط؟ نعم، نتمنى التوفيق لجميع الأخوان المشاركين. أبرز الأسماء اللي ذكرتها أبو ثامر، إضافة إليها صولجان قعود حمد محمد كردي بنخس وصيف الرمز العام الماضي. كذلك لوسيل لهجن السيلية من الصفقات الأخيرة اللي شفناها لهجن السيلية. لوسيل نعم. وإدخان لصالح بن حمد بن قمرة. معزم صاحب الرمز العام الماضي لسالم بن عنزام خاتم النعيمي. خطير هالاسم. نعم، شعار خطير واسم خطير صاحب رمز العام الماضي. صحيح. وهذه الأسماء. ومحمد بن علي بن قريع يمتلك الأسد وصيف التمهيدي الماضي. كلها أسماء كفيلة بانتزاع الرمز. طيب شاهين إنجازاته صالح بالنسبة للشوط هذا كلها القعدان كفيلة أنها تنتزع الشوط. شاهين هو الأبرز من خلال مشاركته في أشواط العمانيات اللي شفنا اشتراكات هذه السنة. لا، آخر اشتراك له سابق في الشوط العمانيات سابق. طيب مبعد الربع فهد وغانم تجيهم معلومات خاصة، لكن عرفنا المصدر. من المصدر؟ المصدر زايد بن سعيد، وراح نتواصل معه الأيام الجاية. زايد بن سعيد؟ زايد بن سعيد الخيارين، نمسي عليه بالخير. يا مرحبا ابو سعيد. ومبعد من الصفقات الجديدة. طيب ليش ما تواصلتوا معه؟ هم شلون وصلوا له؟ هو عندنا خبر مشترى القعود هذا، لكن توقع انه يكون في المفتوح، ما توقع انه يكون في العمانيات. وهم وصلتهم الاخبار؟ اي وصلتهم الاخبار متاخره ورشحوه، ونتمنى له التوفيق ان شاء الله. انت يعني كنت بتغير مع مبعد؟ لو عندي خبر بالقعود ذا، القعود هذا مرشح له ماضي قوي. نعم. ولكن يمكن يدي يمكن لا، لانه من خبره انتقال ملكيته. ممكن تدي ممكن لا، لانه جاي من خارج البلاد. فيمكن هذا يكون سلبي له او ايجابي. طيب وانت في المهرجانات القادمه بتواصل مع زايد بن سعيد؟ على طول ضروري عشان تاخذ المعلومات، ما ياخذها فهد وغانم. اكيد. فالكم التوفيق باذن الله من خلال هذه الترشيحات. اذا مبعد يقول صالح الدعبر راح يكون خطير على هذا الشوط، ولو كان تواصل مع زايد بن سعيد الخيارين كان رشح مبعد، ولكن هو الآن يرشح شاهين. فنتمنى التوفيق لشاهين وكذلك لمبعد. وننتقل إلى أشواط الإنتاج وقائمة بأسماء الهجن المشاركة في شوط الثنايا البكار.
26 اسم في شوط الإنتاج الثنايا البكار، وهناك أيضا الأبرز شعار محمد بن طالب بن عقيل النابت من خلال 3 ترشيحات مع السيلية. مرموقة أيضا عليها ترشيح من غانم الهاجري، خالد بن صبيح بن سالم الغيلاني، فهد خالد بن صبيح خالد بن صبيح بن سالم الغيلاني، فهد المهندي يرشح مظنة لانتزاع الناموس مع محسن بن علي بن مبارك بن سالم الفراج، وصالح الدعبة يرشح السعدية. هذا دليل أنك متواصل. السعدية واصلك معلومات على ترشيح السعدية. فإذا ترشيحين على السيلية، ترشيحين على السيلية وترشيحين على مظنة وترشيح واحد على مرموقة. فهد ترشيحين على مظنة أو ترشيح على مظنة؟ ترشيحين على مظنة. مبارك الشهواني يرشح مظنة. فهد المهندي لأنه يبي يفرق في النقاط على السيارة طبعا في نهاية الموسم راح ياخذها بإذن الله، فله التوفيق. فلما قلت ترشيحين على مظنة قال لا ترشيح واحد. لا، مبارك الشهواني معك على الخط ومرشح مظنة يا فهد. أبرز الأسماء محمد، لكن فارق الحين بالنقاط ما شاء الله تبارك الرحمن. الحمد لله، إن شاء الله الله يجملنا إن شاء الله ونطلع بصورة طيبة للمشاهدين. اللهم آمين اللهم آمين. أبو ثامر، الأسماء اللي نشوفها في شوط الإنتاج كلها متقاربة من ناحية المستوى. نعم. القحيدية الهجنة السيلية صاحبة رمز التحدي العام الماضي. صحيح. السيلية لمحمد بن طالب بن عقيل صاحبة شوط الثنايا الإنتاج التمهيدي الخامس. وصفتها مظنة لبن فراج. مظنة بن فراج نشوف مستواها تصاعدي في هذا الموسم، فهذا اللي خلاني أرشحها. بكرة شفنا مستواها كل ما له في زيادة، في تصاعد. أتوقع أن أهلها عادينها لهذا الشوط. كذلك السعدية لحمد بن عبيد بن لحيمر، بكرة صاحبة أشواط رئيسية عندنا في أشواط الإنتاج، والتمهيدي الأخير التمهيدي الخامس صاحبة المركز الأول والتوقيت الأفضل في ذاك اليوم. حبوبة عبد الهادي بن حمد بن ترحيب صاحبة رمز العام الماضي، وكذلك بكرة لكن ما رشحناها لأن للحين ما تم استعدادها، يمكن تقريبا هذه المشاركة الثالثة لها، لكن أتوقع حبوبة، لكن أتوقع أنها في قادم الأيام يكون لها نصيب الأسد بإذن الله. مرموقة خالد بن صبيح بن سالم الغيلاني. ولا قاطعك يا فهد، هذه محروسة رقم 24. الله نعم على الشاشة شعار المسند، ترشحها. الله يوفقها ويعطينا 3 نقاط إن شاء الله. اللهم آمين، فالكم التوفيق بإذن الله. مرموقة شفناها أبو ثامر تقوم في مقدمة الشوط وبكرة صاملة، وحصلت على مركز وصيفة السعدية. حشيمة لعبد الهادي بن غانم بن عبد الهادي الشهواني كانت في يومها البكرة خطيرة، ولها عدة سباقات من الميدان الشحانية. فالهم التوفيق بإذن الله. إذن راهية عندك مبارك بن سعد. في تفاوت في الترشيحات. صالح. راهية في رصيدها 3 سيارات. راهية في رصيدها سيارتين. 3 سيارات. راهية من هي عنده؟ مبارك بن سعد بن جابر. مبارك بن سعد بن جابر النابت المري 3 سيارات، فالها التوفيق بإذن الله. إذن كل هذه الأسماء تستحق الترشيح. ننتقل إلى قائمة بأسماء الهجنة المشاركة في شوط الثنايا القعدان شوط الإنتاج. إذن 22 اسم أيضا في هذه القائمة. بدأت الأعداد تتزايد في نهاية هذا المهرجان، وبالأخص في السن الكبير سن المتعة. الأبرز في هذه القائمة الحاصل لراشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي، هو الأبرز في الترشيحات، 5 ترشيحات مع الحاصل. صالح الدعبة يروح مع إسعاف لعبد الله بن خالد بن ناصر الحميدي. طيب إسعاف، آخر إنجاز لإسعاف صالح. إسعاف شفنا من مشاركاته من 6 قعود يخر ودائما يحل في المراكز ال3 الأولى. هل هو مقياس 6 كيلو؟ هل هي مقياس لل8؟ لا، دائما تشوف المطية اللي ما تلحق إلا في الأمتار الأخيرة ونهايتها قوية، تعطيك مؤشر لأنها يكون مشاركاتها في ال8 زينة. قعود أركض من 8 وسبق، والعام أصيف الرمز إسعاف، وإن شاء الله نتمنى له التوفيق إن شاء الله.
من خلال هذه المشاركة. اي نعم. عندك الديبه القعود من بخيت سالم بن عبد الله سابق في حدا المحليات. عندك كذلك الغزال من اقوى القعدان عبد الله مبارك بن سفران سابق وقعود عليه ترشيح. عندك كذلك الحاصل قعود من جبر قعود ما سبق السنه ودائما له تمييز في التوقيت الاقوى. عندك الباشا قعود من هلال شفنا مشاركاته وافضل توقيت، ولكن غاب عن المحلي الخامس والرابع، ما يمكن انه تعرض لوعكه صحيه او شيء، وان شاء الله نتمنى له التوفيق. اللهم امين. عندك كذلك عنيد الفيصل بن عبد الهادي الشهواني بعد الشهواني. العنيد فيصل الشهواني بن هادي الشهواني. نعم. بعود خطير وله نهايه طيبه، بعود نشوف له عده منافسات عندنا في هذا الموسم. نعم. طيب مثل ما سألت صالح، هل 6 كيلو تعتبر مقياس مؤشر؟ فهد دون الثمان، يعني أنا أرشح مطية بناء على أدائها في 6 كيلو. نعم، هو مش مقياس لكنه مؤشر، يعني تقدر تعطي الانطباع أن هذه المطية لها نصيب الأسد يكون في 8 كيلو، أو أنها تكون جاهزة، أو تكون جاهزة في 8 كيلو. ولاحظنا أبو ثامر أنه الهجن اللي دائما نشوفها في 6 كيلو في دائرة الثلاث لحوقها من وراء طيب ولاحقه، نتوقع لها نصيب الأسد يكون في 8 كيلو. يكون لها نصيب الأسد في 8 كيلو. شلون تشوف مسار هذا الشوط؟ وين راح تبان ملامحه؟ الباسل والحاصل وكذلك الغزال من الحلال اللي يقوم، وشاهين حمد بن عبد الله الزعبي صاحب 3 رموز العام الماضي تقوم في مقدمة الشوط. نعم. واعتقد انها راح تبعد عن الشوط وراح يكون السبق من بينها. راح يكون السبق من بين الثلاث اسماء، من دائرة الهجن اللي تقوم في مقدمة الشوط. من دائرة الهجن اللي راح تكون في مقدمة الشوط. صالح الدعبة. مثل كلام اخوي فهد صحيح، يمكن يكون السبق بينهم، يمكن يكون سلبي عليه لانها كلها بيضغط قعدان دفع وكلها بيضغط على الثاني. هنا قعود الزعبي صاحب 3 رموز، وعندك الباسل قعود بن هلال، وعندك الحاصل قعدان كلها تقوم، يمكن يكون ضغطها على الثاني من صالح اسعاف قعود الحميدي اللي يلحق من وراه. عشان كذا رشحته. اي نعم. بناء على مجريات وطبيعة ركض الهجن المشاركة. اي نعم. توقع اسعاف انه يلحق من الخلف. ان شاء الله. طبيعة ركضه يعني يكون بين في المنافسة من الكيلو ونص الأخيرة. من الكيلو ونص الأخير. كم نتوقع أفضل توقيتات بتكون في المفتوح ولا الإنتاج؟ لا، في المفتوح كار. في المفتوح. اي نعم. طيب بالنسبة لشوط الإنتاج الثنايا، العديد من الأسماء موجودة، مظنة ومرموقة والسيلية والسعدية، 4 أسماء نتوقع المنافسة تكون في هذه الدائرة. وين راح تبان ملامح هذا الشوط؟ أنا أقول من الشوط هذا بيكون ملامح في ظل وجود 4 أسماء مرشحة. من بعد الكيلو بيكون فيه ضغط على القعدان دي. البكار كلها سباق مستواها متقارب وبيكون منافسة بينها. فهد. وأنا بعد كذلك أقول أنه ما راح تتضح الصورة. يمكن هو الشوط الوحيد اللي فيه 4 أسماء مرشحة لانتزاع الشلفة الفضية. نعم. بالإضافة إلى بعض الأسماء الخطيرة اللي ما تطرقنا لها أو ما ذكرناها. نعم. أنا أتوقع أنها يكون ملامح الشوط راح تبين في الأمتار الأخيرة، يعني راح تبين في الأمتار الأخيرة. إذن 4 أسماء في شوط الإنتاج. شوط الإنتاج أو أشواط الإنتاج راح تكون أشواط قوية في ظل وجود هذه الأسماء والشعارات، وكذلك وجود الترشيحات على مسار هذه الأشواط. إذن 12 شوط هي الأشواط المرتقبة من بين هذه الأشواط المفتوحة، أشواط الرموز، وكذلك أشواط العمانيات، وأيضا أشواط الإنتاج والتوقعات على قدم وساق. فنتمنى التوفيق لجميع المشاركين، وننتقل إلى أرضية الميدان لنتابع هذه الانطلاقة.
بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الأعزاء والحفل الكريم، أسعد الله مساءكم بكل خير. أسعد الله مساءكم بكل خير. نحييكم من هنا من أرضية ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة ضمن فعاليات ومنافسات مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. هذا هو شوط الشلفة الفضية، الشوط المفتوح للثنايا البكار يستعد للانطلاقة. برنامجنا المسائي لهذه الليلة هو 12 شوط، هذا هو أولها والبداية مع أشواط الرموز الستة، شوطين رموز مفتوحة، شوطين رموز للهجن العمانيات، وشوطين لهجن الإنتاج في هذا اليوم السبت 7 من شهر ديسمبر لعام 2019 العاشر من ربيع الثاني لعام 1441 للهجرة. إذن هذا هو شوطنا الأول الرئيسي، الشوط المفتوح. 29 ثنية حاضرة ومتواجدة لانتزاع والاختطاف الشلفة الفضية في هذا المساء. أرحب بالمشاهدين الأعزاء، وهكذا متابعينا الكرام ينطلق هذا الشوط الأول، ينطلق شوط الشلفة، شوط الشلفة الفضية. بسم الله وعلى بركة الله، بسم الله نبدأ وعليه نتوكل، ومنه سبحانه وتعالى نطلب التوفيق والسداد والنجاح. ينطلق هذا المهرجان بالتوجيهات السامية والأوامر الكريمة من سيدي حضرة صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد آل ثاني أمير البلاد المفدى، يحفظه الله ويرعاه. ينطلق هذا الشوط بمشاركة واسعة وإقبال جماهيري كبير بل منقطع النظير على متابعة أحداث السباق، على متابعة فعاليات السباق. 8 كيلومترات هي الحاضنات للشلفة الفضية في هذا المساء. شوط مفتوح، يا مضمرين، يا مسايرين، يا خبراء، لمن الشلفة الفضية الليلة، لمن الشلفة المقدمة مباشرة مع شعار هجن السيلية، مع هلا، يا هلا بطلة هلا، يا هلا بحضور هلا في هذا الشوط الملتهب، في هذا الشوط الناري، في هذا الشوط الذي يصنف من أقوى أشواط المهرجان ومن أقوى أشواط الموسم، حيث الشوط المفتوح وتنافس الثنايا وسن الثنايا. مسافة 8 كيلومترات، أول كيلومتر مقطوع وينقضي من مسافتنا الرئيسية، مسافتنا الرئيسية المقدمة مباشرة صفطان لحمد بن محمد بن سالم بن جهويل مع المركز الأول، مع مقدمة الشوط تسيطر على الشلفة. هلا تحتل المركز الثاني، تعود ملكية هلا لهجن السيلية التابعة لعبد الله بن سعيد العيدة. ننتقل إلى المركز الثالث، ومن تتقدم من الجانب الآخر تصل وتتقدم حيلة لخليفة بن حمد بن خليفة العطية. حصل دخول وتسلل واقتحام للمركز الثالث وإلى الثاني مباشرة. انطلقت ردة لمبارك بن سعيد بن عبد الله بن برغش العسكري، ضيفة عانية وعزيزة قادمة للمشاركة من السلطنة. المركز الرابع اللي انتقلت إلى الثالث الوضيحية لخليفة بن حمد بن خليفة العطية، يتابعها المغامر سعيد بن بطي الزعبي. المركز الرابع في هذه الأثناء تصل هلا لهجن السيلية، بينما المركز الخامس تتقدم فيه وتتسلل مثايل لمنصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين. هذا هو نداءنا الأول مشاهدينا الأعزاء، العودة إلى صفطان، العودة إلى المركز الأول صفطان. الشلفة يا حمد، يا بن محمد، يا بن جهويل، شلفة بالانتظار. إضافة إلى الشلفة هناك جائزة عينية قيمة، سيارة رينج روفر سبورت رصدت للفائز بالمركز الأول، هدية مع الشلفة. والشلفة حطوها في وسط الرينج روفر، في بطن الرينج روفر بالانتظار هناك عند المنصة الرئيسية. هذه صفطان على المركز الأول، ولكن الوضيحية شعار خليفة بن حمد بن خليفة العطية
أحد الشعارات الرائدة في هذا العالم، أحد الشعارات القادمة بقوة في هذا الختام وفي هذا المهرجان لانتزاع الرموز. ولكن صائد الرموز يصل شعاره، يتقدم على ظهر مثايل. مرحبا يا مثايل. مع المركز الثالث تتقدم منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين، ممثلة لأبناء العوينة في هذه المشاركة في شوط الرمز. ودائما صياد الرموز يصطاد الرموز، يشارك وبكل قوة في مثل هذه الأشواط. هجن التحدي تصل على المركز الرابع في هذه اللحظات وتتقدم الصاعقة لهجن التحدي. أول نداء لهجن التحدي مع المركز الرابع وملاكها. هجن التحدي وملاكها يتابعونها في هذا الشوط المفتوح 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 المفتوح. شوط يجر الأعصاب، شوط يضغط الأعصاب، شوط غيلون. ولكن يا سلام، ما هذا ما هذا ما هذا. هلا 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 هلا، هذه هلا تقتحم دائرة النداء. انطلاق صاروخي. هجن السيلية تهاجم وتخطط في هذه اللحظات. شاهدنا التخطيط والتكتيك والهجوم على صدارة الشوط والضغط دائما على المقدمة لاستنزاف المقدمة. هذه إحدى حيل المضمرين، إحدى الحيل الشائعة من قبل المسايرين والخطط والطرق التي يتم استنزاف المراكز المتقدمة الأولى. هذه هلا، وهي هجوم في هذه اللحظات لهجن السيلية مع المركز الثاني. المركز الثالث مثايل منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين. يصل شعار نوضة، يصل شعار نوضة، يصل المسند، يصل الأنيق، تصل المحروسة، تصل المحروسة مع ناصر بن عبد الله بن أحمد. المسند يصل شعار ملك السيوف، ملك السيوف راعي نوضة. وهل يخفى القمر يا أبو عبد الله؟ وهل يخفى القمر؟ من لا يعرف نوضة، من لا يعرف نوضة. الجميع يعرفون نوضة راعية السيوف. التاريخ تحدث عن نوضة وسيتحدث عن نوضة، من حققت المستحيل مع هذا الشعار، وهو انتزاع الأربعة سيوف في العام الماضي، واحتكرت السيوف من مهرجان المؤسس ومهرجان الأمير الوالد ومهرجان أمير البلاد المفدى ومهرجان التحدي. نوضة نوضة طيبة الذكر. نشاهد هذا الشعار الذي حرك المشاعر. شعار نوضة تحركت معه المشاعر، تحركت المشاعر. وهذه المحروسة، هذه المحروسة خير خلف يا ناصر لخير سلف، قادت هذا الشوط، استلمت زمام القيادة، زمام القيادة في هذه اللحظات. 4 كيلومترات هي الفاصلات عن ناموس الشوط، عن الشلفة، عن الشلفة. بدأنا نقترب من الشلفة يا مضمرين يا مسايرين. أتوقع توقيت مميز في هذا المساء نظرا لقوة هذا الشوط، نظرا لسرعة هذا الشوط، نظرا للتكتيك الحاضر والخطط الحاضرة في شوط الشلفة المحروسة مع المركز الأول. الأنيق ملك السيوف يقدم المحروسة على الصدارة في شوط الشلفة. ناصر بن عبد الله المسند. المتابعة والتضمير مع البروفيسور محمود بن محمد الوهيبي. نار على علم. المركز الثاني وصلت الوضيحية خليفة بن حمد بن خليفة العطية، يتابعها المغامر سعيد بن بطي الزعبي. المركز الثالث مثايل لمنصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين. ننتقل إلى المركز الرابع، ومن تتقدم على المركز الرابع وصلت نسيم ناصر بن عبد الله بن أحمد المسنود. يقدم المحروسة ونسيم في هذا الشوط الملتهب. ننتقل إلى المركز الخامس، ومن تتقدم صليل تصل خليفة بن حمد بن خليفة العطية مع المركز الخامس. ممثل لأهل الجريان في هذا الشوط وأهل السيلية حاضرين الليلة مع الشعار السيلاوي وهجن التحدي، وأيضا ناصر بن عبد الله المسند ممثلا لأهل الخور وأهل العوينة. أين سينتقل؟ أين سينتقل السلام مع نهاية المطاف؟ مع نهاية المطاف، مع ختام هذا الشوط الأول الرئيسي. القلوب ترجف، القلوب ترجف، دقت قلوب المضمرين. الله
اوه يا الشلفة، الله يا هذا الشوط الناري. ما زالت المحروسة سيدة للموقف، متسيدة ومتصدرة. الشلفة الفضية للثنايا، اقوى اشواط الثنايا مع المحروسة، مع ناصر بن عبد الله المسند، مع ناصر المسند. وركز لي يا محمود يا الوهيبي، يا محمود يا الوهيبي. الرنج روفر والشلفة في الانتظار، والشلفة والناموس الأغلى والناموس الغالي. المركز الثاني وصلت الوضيحية، خليفة بن حمد بن خليفة العطية مع المركز الثاني. المركز الثالث مثايل الخيارين، مثايل لمنصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين. ننتقل إلى المركز الرابع، تصل الضيفة، ضيفة الميدان، تصل الشامخة لسعيد بن راشد بن صالح الجربوعي، يقدم الشامخة مع المركز الرابع، وهو من صرح بأنه ربما يحقق المفاجأة في هذا الشوط المفتوح. المركز الخامس تتقدم فيه مرارة، ناصر بن عبد الله بن احمد المسند. يا ناصر يا راعي مرارة، يا راعي نوضة، يا راعي نوضة، يدفع بمرارة وثلاثة اسمارها بالعين المجردة، نسيم والمحروسة ومرارة، واستهداف من الانيق للشلفة الفضية في هذا المساء. العودة الى مثايل، كيلو وين يا غانم يا بن منصور، يا غانم يا الغانم. ركز على انطلاقة مثايل، ركز لي على مثايل يا راعي اعلان، يا راعي غيرها من الاسماء التي خطفت الرموز. يلا يا صائد الرموز، لا حضر في الشوط. صياد الرموز اسمه الحالة يسوي زعزعة، اسمه الحالة راعي مثايل يسوي زعزعة. هذه مثايل على المركز الأول بشعار صائد الرموز منصور بن محمد آل سيف الخيارين مع المركز الأول. وتحركت المحروسة، انطلقت المحروسة مع ناصر بن عبد الله المسند. وصلت مرارة، يا سلام يا سلام، مرارة المسند، مرارة المسند تصل إلى المركز الثالث. فرقت الصفوف في هذه اللحظات. بلشة مع المركز الرابع، بلشة بن شافي. تحرك الشافي بن محمد بن شافي آل شافي مع المركز الرابع، وانتقل شعاره إلى المركز الثالث. المركز الرابع في هذه اللحظات تصل زعزعة، أول نداء لزعزعة لحمد بن ناصر بن سالم بن حفيظ، وهي صاحبة شوط رئيسي في مهرجان في السباقات الماضية. المركز الخامس عندك يا المسند، وحصل دخول ايضا وتسلل في هذه اللحظات من قبل توق انتقلت الى الثالث. ولكن نعود الى المقدمه، كيلو ونصف الكيلو. مراره ناصر بن عبد الله المسند مع المركز الاول. يا ناصر، الشلفه الى اين ستتجه الشلفه في هذا المساء؟ مع من هؤلاء العمالقه؟ شوط الشلفه يا مضمرين. ناصر بن عبد الله المسند، توق راشد بن حزام بن راشد بن عبد الله بن قرح مع المركز الثاني. هذا الشوط الملتهب، راشد بن بطي في المتابعة مع من؟ ولكن مرارة يتابعها راشد بن بطي الزعبي الشرس في هذا الشوط الشرس. مرارة 700 متر أخيرة. يا ناصر يا بن عبد الله يا المسند، مرارة تزف الشلفة إلى هل الخور. هل الجريان يصل ممثل الجريان، ولكن مرارة والعصا في الابطان تنتزع الشلفة مع اهل الخور بدون اي اوامر. الله يا سلام يا شرس المضمرين. الهجوم من شعار الجريان. وصلت صليل لخليفة بن حمد العطية، ولكن مرارة هذه مرارة. الشلفة الى الخور. مرارة مركاض هيداوي، الغولون والحارق وجمهورها لقبلت من سبقها صفق. حيوا ملك السيوف، حيوا مرارة، حيوا الشلفة إلى الخور. سلام يا الخور، سلام يا الشلفة، سلام. مرارة تنتزع الشلفة الفضية انتزاعا بقيادة الشرس. تهانينا والناموس لناصر بن عبد الله المسند، وتهانينا لراشد بن بطي الزعبي الشرس. المركز الثاني وصلت صليل لخليفة بن حمد بن خليفة العطية. المركز الثالث مثايل لمنصور بن محمد بن منصور سيف الخيارين. المركز الرابع تصل فيه المحروسة لناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. المركز الخامس الداير لهجن السيلية. إذن تهانينا والناموس لناصر بن عبد الله بن أحمد المسند،
ملك السيوف على انتزاع مرارة لشوط الشلفة الفضية شوطنا المفتوح. وبدأ الشعار الأنيق بالظهور مع الكبار، حيث يحضرون الكبار في أشواط الكبار. تهانينا والناموس لمالك مرارة ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند، من قدمت هذه الشلفة الفضية هدية لأبناء الخور وأبناء الشمال في هذا المساء. وسلام يا الخور سلام، وسلام يا الشمال سلام. هذه مرارة تنتزع الشلفة الفضية شوطنا المفتوح، والتوقيت الزمني 12 دقيقة 13 ثانية 45 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لناصر بن عبد الله المسند. التهاني موصولة لراشد بن بطي الزعبي المضمر الشرس، من قدم مرارة في هذا الشوط الأول الرئيسي. المركز الثاني تصل فيه صليل، قطعت المسافة في 12 دقيقة 14 ثانية 90 جزء من الثانية. تهانينا لمالك صليل خليفة بن حمد بن خليفة العطية. المركز الثالث وصلت مثايل، قطعت المسافة مثايل في 12 دقيقة 22 ثانية 76 جزء من الثانية. تهانينا وناموس لمنصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين، والتهاني أيضا موصولة لغانم بن منصور آل سيف الخيارين. هكذا تنتهي أحداث شوط الشلفة المفتوح للثنايا البكار، ويستعد شوط القعدان والخنجر الفضي. شوط مفتوح للثنايا القعدان يستعد الانطلاقة، والكلمة والميكروفون لزميلي وأخي مطلق بن علي العنزي. بسم الله المنان، بسم الله الرحمن، بسم الله العلي القدير رفيع الشان. أيها الإخوة المتابعون مشاهدين الكرام، أحييكم على الهواء مباشرة عبر شاشات قناة الريان. أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، سلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. أهني بداية ومع انطلاقة هذه الأمسية المميزة، الأمسية الخاصة بأبناء القبائل، أهني مالكي مرارة منتزعة الشلفة الفضية الخاصة بالشوط المفتوح قبل لحظات بشعار وتوقيع ملك السيوف ناصر بن عبد الله المسند، الذي قدم مرارة لتحقق الإنجاز في هذا اليوم الرئيسي الخاص بالثنايا. تهنئة أيضا للشرس الذي قادها بكل ثقة راشد بن بطي الزعبي، محققا أول نواميس الفترة المسائية الرئيسية اليوم. على بركة الله متابعينا مشاهدينا الكرام، نحلق في هذا الشوط الرئيسي، في هذا الشوط الأول الخاص بالقعدان، الشوط الرئيسي. الشلفة راحت الشلفة قبل لحظات، ونحن ننطلق مع شوط الخنجر الفضي الخاص بالقعدان 8 كيلومترات مع هذا المسار، مع هذا الشوط الرئيسي، نعم مع هذا المساء المميز ضمن هذا المهرجان السنوي الكبير، مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. تابعنا هذه الانطلاقة الموفقة، الخنجر بالانتظار مع الخنجر، سيارة كادليك سكاليد آخر موديل لمن يحقق الناموس في هذا الشوط. يا سلام، ننطلق مع هذا المساء، مع هذا الشوط الرئيسي، شوط المهرجان كما قال الأستاذ سعد بن متر العتيبي، شوط المهرجان. هذا الشوط شوط رئيسي، نتابع هذه الانطلاقة. هذا هو سليل اللي بالمركز الأول، ينطلق بالشعار السيلاوي، ينطلق في مقدمة الشوط حاملا لهذا الشعار الكبير والمثير، شعار اللورد عبد الله بن سعيد العيدة. ينطلق في المركز الأول باحثا عن تحقيق أحد رموز هذا المهرجان. المركز الثاني من الجانب الآخر يتقدم مختار، اللي اختار الصدارة في هذا الموقف، اختار المركز الأول.
مع شعار صائد الرموز، وينطلق منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين مع المركز الأول باحثا عن تحقيق أحد الرموز اليوم. نتمنى التوفيق للجميع. المركز الثالث مرحبا بمرموق على المركز الثالث، صالح بن حمد بن صالح بوشريدة العذبة على المركز الثالث، أحد الأسماء المرشحة. المركز الرابع ينطلق شعار اللورد، ينطلق شعار السيلية. على المركز الرابع يتواجد وينطلق مع الشاقي على المركز الرابع بشعار هجن السيلية، اللي يدفع باسمين عملاقين في هذا الشوط، يدفع باسمين، وشعار السيلية قادم بكل قوة في هذا العالم الساحر، في هذا المهرجان. يا سلام. المركز الخامس، نشوف المركز الخامس. أوه، همهوم قادم، همهوم بشعار فرج بن حمد بن علي آل بريس المري على المركز الخامس في هذا المسار هذا. في السباق المحلي الماضي كنت معلقا على همهوم، فاز بالشوط الرئيسي، يعني من الأسماء المرشحة في هذا الشوط. هذه الأسماء ودائرة المراكز الخمسة الأولى التي اندفعت وانطلقت في طريق الخنجر. يا سلام، الخنجر بالانتظار يا أخواني، الخنجر الرئيسي، شوط المهرجان اليوم في هذا المساء على الهواء مباشرة عبر شاشات الريان، عبر قنوات الدوري والكاس، هذه القنوات الرائدة المميزة التي تتابع الأحداث في ميدان التحدي، بل الأحداث الرياضية هنا في قطر. يا سلام، الخنجر لمن من هذه الأسماء. السيارة الكادليك آخر موديل، من يحقق ناموس هذا الشوط يا أخواني؟ من هو سعيد الحظ اليوم اللي سيحظى بشوط المهرجان؟ الله، أجمع المحللون مساء البارحة في برنامج الريس على ترشيح شعار بوشريدة، ولكن اختلفوا في الأسماء. 4 رشحوا متعب، واسمين من المحللين رشحوا مرموق. يا سلام، من هو سعيد الحظ اليوم اللي يخطف 3 نقاط في هذا الشوط؟ أعود إلى المركز الأول. خطير بوشريدة، موقع خطير مرموق اللي بالمركز الثالث. لكن نعود إلى الشعار السيلاوي، وما أدراك ما هذا الشعار. شعار له صولات دائما مع الذهب، دائما مع الأشواط الرئيسية، دائما تابعناه في كأس الخليج هناك في دولة الكويت في الشهر المنصرم. كان هذا الشعار حاضرا وممثلا لأبناء قطر، منتزعا ومحققا للشوط الرئيسي في شوط الزمول، خاطفا للكأس الذهبي هناك في دولة الكويت، مهديا أبناء الشحانية وعشاقي هذا الشعار ناموس الذهب في هذه البطولة التي انطلقت في الكويت. نعود إلى المركز الأول. من هذا الخطير، هذا المثير، شعار صائد الرموز. شعار صائد الرموز على المركز الأول على صدارة ومقدمة الشوط، ينطلق في المركز الأول، ينطلق في الصدارة مع مختار اللي اختار المركز الأول، اختار الصدارة، اختار المركز الأول، اختار المرتبة الأولى، اختار الصدارة في هذا الشوط مع صائد الرموز، مع هذا الشعار، شعار إعلان. الله يا لتاريخ هذا الشعار يا أخواني. إن تحدثنا عن هذا الشعار وعن تاريخ هذا الشعار سنتحدث عن السيوف، سنتحدث عن الأشواط الرئيسية، سنتحدث عن تاريخ ذهبي ممتد مع هذا الاسم ومع هذا الشعار الأبيض بالدوائر العنابية. يا سلام،
اختار الصدارة في المركز الأول، اختار الصدارة، انطلق بالمركز الأول. المركز الثاني مرموق على المركز الثاني صالح بن حمد بن صالح بوشريدة العذبة على المركز الثاني. انتقل إلى المركز الثالث، أول نداء الشقب على المركز الثالث، شعار الشاعر يصل محمد بن سالم بن محمد بن حمد بن مانعة على المركز الثالث. المركز الرابع راهي فيصل بن راشد بن ناصر آل جبر النعيمي. المركز الخامس همهوم على المركز الخامس، يتقدم وينطلق في المركز الخامس همهوم فرج بن حمد بن علي آل بريس المري على المركز الخامس. ولكن نعود إلى الصدارة، إلى المركز الأول، إلى صدارة ومقدمة هذا الشوط. أعود إلى مختار اللي اختار الصدارة، انطلق بالمركز الأول، انطلق في الصدارة. الشاعر قادم بكل قوة، الشاعر بن مانعة قادم بشعاره المميز مع هذه الماركة. خطير بن مانعة، خطير مرموق، خطير همهوم. وصلت الأسماء يا غانم، وصلت الأسماء. شوف المركز الخامس أيضا من الأسماء الخطيرة، ولكن مرتاح غانم بالمركز الأول، مرتاح بالمركز الأول. الشاعر قادم إلى الخنجر، إلى الرئيسي قادم. يا سلام، أين أنت يا صالح يا بن مانعة؟ أين أنت يا الشاعر؟ هذا هو محمد بن سالم بن مانعة يقدم هذا الاسم الخطير، قادما بكل قوة نحو الخنجر، نحو الكادريك، آخر موديل. يا سلام، بانت المنصة يا أخواني، بانت المنصة يا بن مانعة، بانت المنصة يا غانم. المنصة الرئيسية بانت، الشوط الرئيسي لمن الله، الناموس لمن، الشوط الرئيسي لمن، الخنجر، الشقب قادم الكيلومتر الأخير. الله يا سلام، الشقب بالمركز الأول. وأنا بلسان الشقب أقول أيها المحللون الكرام، تتوقعون، تحللون، وربما أعطيتم الناموس بالأفكار. قولوا كما شئتم، لكم آراؤكم، وأنا على الميدان قلت قراري. هذا هو الشقب، هذا هو الشاعر بن مانعة، الشاعر محمد بن سالم بن مانعة. إلى الخنجر، هلموا إلى الخنجر. الله، الشاعر يبغي له قصيدة معلقة يا بن مانعة، معلقة مع هذا الشوط الرئيسي، مع الشقب. هذا هو بن مانعة يقدم في هذا الشوط الرئيسي جديد في هذا اليوم، يحقق الخنجر. سلام يا بن مانعة، سلام لصالح بن سالم بن مانعة، وسلام لمحمد بن مانعة مقدما لهذا الاسم العملاق. تهانينا والناموس لفوز الشاعر وفوز الشقب بالمركز الأول وحصوله على الخنجر في الشوط الرئيسي الأول. تهانينا لبن مانعة على هذا الفوز المستحق مع فوز الشقب بالمركز الأول وحصوله على الخنجر في الشوط الرئيسي المفتوح. المركز الثاني راهي لسالم بن خجيب بن سالم بن عايض آل عذبة. المركز الثالث مرعب لسعيد بن حمد بن محمد الجربوعي المري. المركز الرابع وصل مختار لمنصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين. المركز الخامس مرموق للسيد صالح بن حمد بن صالح
بوشريدة العذبة. متابعينا مشاهدينا الكرام، صراع الكبار في الشوط الرئيسي المفتوح. كان بن مانعة حاضرا على الموعد، محققا وفائزا في الخنجر الفضي الخاص بالقعدان. تهانينا والناموس متابعينا مشاهدينا الكرام، تهنئة نزفها لآل مانعة الكرام على تحقيق الخنجر في هذا الشوط الرئيسي الأول. 12 دقيقة 20 ثانية، 15 جزءا من الثانية. هذا هو الشقب لمحمد بن سالم بن محمد بن حمد بن مانعة. تهنئة وتهنئة لإخوانه الكرام صالح بن سالم بن مانعة وحمد بن سالم بن مانعة وآل مانعة الكرام الذين حققوا هذا الناموس في هذا المساء، الشوط الرئيسي الأول الخاص بالقعدان وخطف الخنجر. المركز الثاني 12 دقيقة 25 ثانية، 66 جزء من الثانية. صاحب المركز الثاني راهي لسالم بن خجيب بن سالم بن عايض آل عذبة. تهانينا والناموس. المركز الثالث مرعب على المركز الثالث، 12 دقيقة 26 ثانية، 97 جزء من الثانية. صاحب المركز الثالث أهني مالكي مرعب سعيد بن حمد بن محمد الجربوعي المري. تهانينا والناموس. إذا تهنئة نزفها على الهواء مباشرة في شوط المهرجان، الشوط الرئيسي الذي فاز فيه شعار بن مانعة محققا مع الشقب ناموس الشوط الرئيسي الأول والخنجر والسيارة الكادليك الاسكاليت. تهانينا والناموس لآل مانعة الكرام على هذا الفوز المستحق في شوط الخنجر. بسم الله الرحمن الرحيم، وعلى بركة الله دائما وابدا نستعين. متابعينا مشاهدينا الكرام، أسعد الله مساكم وجميع أوقاتكم بكل خير. أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، فسلام من الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته من هنا من على أرضية هذا الميدان، ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة، هنا في مهرجان المؤسس، هنا في دوحة الجميع، ميدان التحدي. انطلقت الأصايل، انطلقت هذه الأسماء، انطلق شوطنا الثالث للثنايا الابكار العمانيات، شوط الشلفة الفضية. إذا متابعينا الكرام، نبدأ بالبحث والتنقيب عن الذهب. أتقدم مباشرة مع المركز الأول، تتقدم العنود منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين، يتقدم صايد الرموز على أول الأسماء. ثاني التحديات، ثاني الأسماء تصل عرماس مع المركز الثاني. هجن السيلية تتقدم مع عرماس على ثاني التحديات. المركز الثالث تصل هنا حفلة تتقدم بشعار الأنيق. ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند يتقدم مع حفلة غيرت حفلة، انطلقت مع المركز الأول. المركز الرابع تصل هنا أزمة، تتقدم أزمة، يتقدم الشعار السيلاوي على رابع الأسماء، على رابع التحديات مع أزمة. هجن السيلية هنا شعار عبد الله بن سعيد العيدة يتقدم هنا مع أزمة. المركز الخامس تصل مع خامس الأسماء، تتقدم مع المركز الخامس. الله يا شعار الأنيق، يصل مع المركز الخامس، يقدم لنا هنا في هذه اللحظات من تتقدم على المركز الخامس. شفرة الأنيق تتقدم بشعار ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند، يقدم لنا شفرة. محمود
محمود الوهيبي، محمود الإنجازات، محمود السيوف يتقدم مع شفرة. هكذا كانت النتيجة متابعينا الكرام للخمسة المراكز المتقدمة. أعود مع المركز الأول، أعود مع البداية، أعود مع عرماس. عرماس مع المركز الأول، هجن السيلية تتقدم مع عرماس على أول الأسماء، على أول التحديات. المركز الثاني تصل في ثاني الأسماء في مركز الوصافة، تتقدم حفلة حفلة حفلة، تتقدم بشعار ملك السيوف، ملك السيوف ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند يقدم لنا حفلة. محمود الإنجازات، محمود التاريخ المشرف، محمود الوهيبي يتقدم مع المركز الثاني. المركز الثالث تصل هنا على ثالث الأسماء، على ثالث التحديات. غيرت العنود، غيرت العنود إلى المركز الأول. منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين غير من المركز الثالث إلى المركز الثاني إلى المركز الأول. يتقدم صايد الرموز، صايد الرموز، صايد الرموز يتواصل مع العنود على أول الأسماء. المركز الرابع، المركز الرابع تتقدم على رابع الأسماء شفرة مع المركز الرابع. شفرة بشعار ناصر بن عبد الله المسند، ولكن أجنان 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 في كل مكان وزمان. خليفة بن خليفة بن عبد الله العطية يصل مع أجنان. الله يا أجنان، تصل الغالية سالم بن عنزان بن خاتم آل عنزان النعيمي. إذا متابعين الكرام، الشلفة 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 الفضية، شلفة الابكار العمانيات. أعود مع العنود، أعود مع صايد الرموز. العنود مع المركز الأول منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين. صايد الرموز غانم بن منصور الخيارين يقدم لنا العنود على أول الأسماء، على أول التحديات. المركز الثاني، المركز الثاني ثاني الأسماء عرماس السيلية، عرماس هجن السيلية تصل مع عرماس على ثاني التحديات، على ثاني الأسماء. المركز الثالث تصل أيضا في ثالث الأسماء، في ثالث التحديات. أزمة مع المركز الثالث، أزمة هجن السيلية أيضا تتقدم أزمة بالشعار السيلاوي على المركز الثالث. المركز الثاني والمركز الثالث هجن السيلية تتحكم بهذا المسار على ثاني الأسماء وعلى ثالث التحديات. المركز الرابع وصلت في هذه اللحظات، وصلت أجنان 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 العطية، أجنان العطية. يتقدم خليفة بن عبد الله العطية يصل هنا مع أجنان على رابع الأسماء. المركز الخامس، خامس الأسماء الغالية، الغالية تصل بشعار سالم بن عنزان بن خاتم آل عنزان النعيمي يقدم لنا الغالية هنا في شوط الشلفة. الشلفة لمن؟ الشلفة لمن؟ لهذه الشعارات، من لهذه الأسماء الكبيرة، لهذه الأسماء التي لها ثقلها في جميع ميادين الخليج. الله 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 يا العنود، الله يا صايد الرموز. يتقدم صايد الرموز مع العنود منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين. صايد الرموز الشعار الذي اعتاد على كسب الرموز، اعتاد على الأشواط الرئيسية، اعتاد على السيوف. إنه شعار إعلان، إنه شعار مختار، إنه شعار الأسماء الكبيرة
الأسماء التاريخية. المركز الثاني وصلت في ثاني الأسماء، وصلت في ثاني التحديات، تصل عرماس هنا على ثاني الأسماء، تتقدم بشعار هجن السيلية عبد الله بن سعيد العيدة. أيضا هذا الشعار شعار يدل الرموز جيدا، يدل الإنجازات، يدل التاريخ. يتقدم عبد الله بن سعيد العيدة يقدم لنا عرماس وأزمة. الشعار السيلاوي نتمنى له التوفيق، ولكن أجنان تصل هنا على رابع الأسماء. يتقدم خليفة بن عبد الله العطية، وأيضا النعيمي. الله يا الشعار البرشلوني يتقدم هنا مع الغالية سالم بن عنزان بن خاتم العنزان النعيمي. يا مدورة النواميس انطلق شوط الأصايل، التحدي ما يزين إلا على شلف البطولة، ما يجيب الرمز غير اللي مضرب الأوايل. لا قدم في ساحة الميدان، ما تفشل الذلولة اللي على الترشيح صار لها دلايل من عوايدها القديمة، ما تنازل بالسهولة. الله يا العنود صايد الرموز يتقدم مع المركز الأول منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين. غانم يا غانم يتقدم مع العنود 2 كيلومترات. ما تبقى عن الفضة، ما تبقى عن الشلفة، ما تبقى عن الشوط التاريخي. المركز الثاني وصلت أجنان العطية على ثاني الأسماء. خليفة بن عبد الله العطية يصل مع ثاني الأسماء. الغالية يا النعيمي يتقدم مع الغالية سالم بن عنزان بن خاتم النعيمي. يقدم لنا هنا الغالية على ثالث التحديات. المركز الرابع عرماس على رابع الأسماء. هجن السيلية وصل شعار ملك السيوف ناصر المسند، ولكن العنود صايد الرموز لا يرضى إلا بالفضة، لا يرضى إلا بالشلفة، لا يرضى إلا بالفوز والانتصار. تتقدم العنود منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين يتقدم هنا مع العنود على أول الأسماء، ولكن أجنان العطية خليفة بن عبد الله العطية يتقدم شعار الخزعلية على ثاني الأسماء. الغالية مع المركز الثالث. الكيلو الأخير، الكيلو الخطير، الكيلو المثير، كيلو ما بين العمالقة، كيلو ما بين التاريخ، كيلو ما بين الفضة. الغالية ولكن العنود صايد الرموز منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين، ولكن أجنان والغالية، ولكن صايد الرموز لا يرضى إلا بالتاريخ، لا يرضى إلا بالشلفة، لا يرضى إلا بالأول، لا يرضى إلا بالمركز الأول. يتقدم غانم يا غانم، ولكن أجنان خليفة بن عبد الله العطية. أجنان الغالية العنود. اللحظات الأخيرة، اللحظات التاريخية، لحظات الشلفة مع صايد الرموز. لابد أن يفوز، ولكن وصلت
أجنان أجنان، ولكن العنود أجنان العنود، الشلفة أجنان العنود صايد الرموز لابد أن يفوز الشلفة معك يا غانم وسالم تهانينا والناموس لصايد الرموز على انتزاع الشلفة الفضية، شلفة الابكار العمانيات تهانينا والناموس المركز الثاني منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين من قدم لنا العنود بهذا الإبداع والإمتاع تهانينا والناموس المركز الثاني أجنان خليفة بن عبد الله العطية المركز الثالث، مغيضة هجن سيلية المركز الرابع، الغالية سالم بن عنزان بن خاتم آل عنزان النعيمي المركز الخامس، اسعفة سنيد بن علي بن سالم بن سنيد الدعية. متابعينا الكرام شاهدنا شعار صايد الرموز، الشعار الذي اعتاد على السيوف، اعتاد على الشلافي، اعتاد على الخناجر. سلام يا صايد الرموز، سلام منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين، وأيضا غانم بن منصور آل سيف الخيارين من يتابع لنا العنود هنا في الشوط الفضي، شوط الشلفة الفضية. معك يا صايد الرموز لا يرضى إلا بالمركز الأول، لا يرضى إلا بأشواط الفضة. تهانينا والناموس على هذا الفوز والانتصار وتحقيق العنود للشلفة الفضية، شلفة الابكار العمانيات الثنايا. إذا تهانينا والناموس لغانم بن منصور الخيارين وأيضا منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين على انتزاع الشلفة. تهنئة لهم من الأعماق. التوقيت الزمني ساعة وصول العنود إلى خط النهاية، منتزعة الشلفة الفضية 12 دقيقة 14 ثانية 75 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لشعار صايد الرموز منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين المركز الثاني. وصلت أجنان خليفة بن عبد الله العطية 12 دقيقة 15 ثانية 48 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك أجنان خليفة بن عبد الله العطية المركز الثالث. مغيضة هجن السيلية 12 دقيقة 17 ثانية 83 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لهجن السيلية على انتزاع المغيضة للمركز الثالث. تهانينا والناموس متابعينا مشاهدينا الكرام لمالك العنود منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين. تهانينا والناموس للجميع. إذا تتواصل أشواط الرموز بهذا المساء. ننوه للسادة الفائزين برموز هذا المساء بأن التتويج سيكون وسيتم بعد نهاية أشواط هذا المساء. ينطلق شوط العمانيات القعدان والخنجر الفضي ومحمد بن عايض الصواب. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وبه نستعين ومنه دوما نطلب التوفيق والسداد والنجاح. مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان، أسعد الله مساءكم بكل خير وبركة. نرحب بكم في منافسات هذا المساء وأشواطه الرئيسية، رموز الثنايا ضمن هذه الأشواط العامة الخاصة بشعارات أبناء القبائل في مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه في السباقات الهجن العربية الأصيلة لعام 2019. على بركة الله ينطلق رابع الأشواط، شوط
الخنجر، خنجر القعدان الثنايا العمانيات. تنطلق هذه الأسماء، تتواجد هذه الشعارات هنا على أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية. نتابع هذه التحديات ومسيرة 8 كيلومترات. نبدأ مع البداية، نتابع هملول من ينطلق في الصدارة لراشد بن صقر بن شاهين المريخي هنا مع البداية والصدارة، بينما أتابع من الجانب الآخر هناك التقدم والتواجد من هذه الشعارات المميزة والمنطلقة في هذا الشوط. هناك التحديات، هناك الإثارة، يصل مبعد سعيد بن محمد بن زايد الخيارين، يتقدم بشعاره المميز، يتواجد مبعد على البداية والصدارة، بينما أتابع القادم. وصل صولجان حمد بن محمد بن كردي المنخس المري، يتقدم مع ثالث الأسماء. رابع المراكز مشاهدينا الكرام وصل شايم محمد بن ناصر بن محمد الشنجل القادم في هذا المهرجان، المتواجد بشعاره المميز، محققا للأشواط، محققا للانتصارات. بينما أتابع خامس الأسماء، وصل إسناد لهجن السيلية، يتقدم مع خامس المراكز في هذه اللحظات في شوط الخنجر، خنجر العمانيات. الله الشعارات، الله التحديات، ولكن أعود مع البداية مع مبعد على الصدارة سعيد بن محمد بن زايد الخيارين، يتقدم على الصدارة على البداية. هذا الشعار، الله شعار تعود على الإنجازات، على البطولات، شعار سعادة محمد بن زايد الخيارين المتقدم على البداية، المتصدر هنا مع مبعد سعيد بن محمد بن زايد الخيارين، يتواجد على البداية والانطلاق الأول. بينما أتابع صولجان قادم حمد بن محمد بن كردي المنخس المري، يتقدم بصولجان. بينما أتابع وصول في هذه اللحظات، وصل شايم، وصل الشنجل، يتقدم مع شايم محمد بن ناصر بن محمد الشنجل. الله شايم هنا يغير إلى ثالث المراكز، ولكن شوف القادم. وصل التبري خليفة بن حمد بن خليفة العطية، يتقدم في هذه اللحظات، يتواجد مع رابع المراكز وخامس الأسماء. وصل إسناد لهجر السيلية، يتقدم نحو الرمز الغالي، نحو الخنجر الفضي، ولكن شوف القادم. وصل هملول، عاد هملول راشد بن صقر بن شاهين المريخي القادم والمتواجد مع خامس المراكز. ولكن أعود مع مبعد هنا مع الصدارة سعيد بن محمد بن زايد الخيارين، يتواجد على الصدارة، ينطلق مشاهدينا الكرام، يقود هذه الأسماء نحو الخنجر الفضي. الله يا مبعد. ولكن أتابع شعار القادم، شعار المنخس، يتواجد، ينطلق مع ثاني المراكز صولجان شعار السفير القادم مع ثاني المراكز حمد بن محمد بن كردي المنخس المري، يتقدم مع ثاني الأسماء. ولكن شوف القادم. وصل التبري خليفة بن حمد بن خليفة العطية شعار الجريان القادم في هذه اللحظات. ولكن وصل شاهين هزاع بن عجلان بن مبارك المظفري الهاجري قادم مع رابع المراكز
المراكز خامس الأسماء يتواجد شايم بشعار الشنجل، يتواجد مع خامس المراكز، ولكن انتصفت المسافة. هناك أيضا أتابع وأعود مع البداية مع مبعد، أعود مع الانطلاق، أعود مع التحدي. الله، مبعد على الصدارة بشعار سعيد بن محمد بن زايد الخيارين يتقدم، ينطلق مشاهدينا الكرام حاضرا في هذا المهرجان من قدم لنا رسمية في أيضا شوط الأعمانيات الإجداع، وقدم الوسمي في شوط القعدان الأعمانيات، خاطفات الرموز، خاطفات الإنجاز، خاطفات الفضة. يتقدم مع مبعد، يتواجد مع مبعد سعيد بن محمد بن زايد الخيارين في انطلاقة هذا المهرجان. عين على الخنجر، عين على التتويج. الله يا القادم. وتابع مشاهدينا الكرام في ثاني المراكز وصل شاهين هزاع بن عجلان بن مبارك المظفري الهاجري. يتقدم شاهين. الله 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 يا الهاجري، الله يا الهاجري. هنا قادم مع شاهين، وهنا المرخص يتقدم مع صولجان، يتقدم حمد بن محمد بن كردي المرخص المري. وهنا شعار الجريان، شعار الجريان لا تغيب عنه الشمس، لا تغيب عنه الرموز. هنا قادم مع رابع المراكز، وصل التبري خليفة بن حمد بن خليفة العطية يتقدم مع هذه اللحظات مع انطلاقة رابع المراكز خامس الأسماء. وتابع في هذه اللحظات، وتابع الانطلاق. هناك هملول راشد بن صقر بن شاهين المريخي يتقدم، والشعار البرشلوني قادم مع معزم اسم خطير يتواجد مع خامس المراكز. الله يا معزم سالم بن عنزان بن خاتم العنزان النعيمي. ولكن أعود مع البداية، أعود مع الصدارة، مع تحديات البداية، مع صراع الأقوياء. مبعد على أول المراكز سعيد بن محمد بن زايد الخيارين. الله يا المرخص قادم صولجان قادم مع ثاني المراكز حمد بن محمد بن كردي المرخص يتقدم مع صولجان. وشاهين متواجد هنا منطلق مع ثالث المراكز هزاع بن عجلان بن مبارك المظفري الهاجري رابع الأسماء. وتابع التبري قادم مع هذه اللحظات خليفة بن حمد بن خليفة العطية. ولكن حذرتكم من معزم القادم في هذه اللحظات الشعار البرشلوني سالم بن عنزان بن خاتم العنزان النعيمي. وصلت الأسماء، وصلت الشعارات. وتابع أيضا شاهين يصل في هذا الانطلاق سالم بن عبد الله بن سعيد البخيت. والشنجل قادم مع شايب. الله، اشتدت المعركة، صراع الأقوياء، تحديات أيضا هذا المهرجان. خنجر القعدان الأعمانيات. وينك يا مبعد هنا مع الصدارة، مع الانطلاق الأول سعيد بن محمد بن زايد الخيارين يتقدم شعار الوسمي، شعار رسمية، شعار الأسماء القوية، شعار مبلش. الله المرخص قادم، صولجان قادم، الأسماء شعار الجريان. الله يتبري، الله يا الأسماء، الله يا التحديات. ولكن مبعد الخيارين. هناك الشعار البرشلوني قادم بن عنزان. الله
شوف القادم، وصل الأسد، وصل الأسد محمد بن علي بن قريع قادم في هذه اللحظات، وهنا وصول، وصلت خان، وصل السندباد صالح بن حمد القمرة قادم في هذه اللحظات، ولكن الله يا القادم، وتابع صايد الرموز يتقدم لوسيل منصور بن محمد بن منصور الخيارين، ولكن اعود مع الصدارة. الله صولجان مع الخنجر، صولجان الله يستفير، المنخس يتقدم، ينطلق مع البداية حمد بن محمد بن كردي المنخس المري، ولكن الله الجريان هجن الجريان قادمة مع هذه اللحظات، وصل التبري وهرد خان، الله ولكن صولجان الله يا المنخس مع اللحظات الأخيرة، خنجر القعدان العمانيات، التبري يا الله، التبري صولجان التبري، اللحظات الأخيرة، اللحظات الخطيرة، ولكن الله التبري شعار الجريان مع الانتصار مع خنجر القعدان. الله التبري خليفة بن حمد بن خليفة العطية مع الانتصار مع الخنجر الغالي. الله اللحظات الحاسمة، ولكن التبري الجريان هل الجريان أسعد الله مساكم على هذا الانتصار، تهانينا والنموذج لخليفة بن حمد بن خليفة العطية على فوز التبري وانتزاع خنجر القعدان العمانيات. المركز الثاني وصل صولجان حمد بن محمد بن كردي المنخس المري. ثالث المراكز وصلت خان بشعار السندباد صالح بن حمد القمرة. رابع المراكز كان الوصول من شايم محمد بن ناصر بن محمد الشنجل. وخامسا كان الوصول مشاهدينا الكرام من فتيل علي بن عبد الله بن حمد آل حسن الفهيدة. هكذا كانت النتيجة مشاهدينا الكرام. رابع رموز هذا المساء ذهب مع التبري ليهدي أهالي الجريان هذا الناموس والانتصار. نهني خليفة بن حمد بن خليفة العطية من استطاع شعاره أن ينتزع خنجر القعدان العمانيات ليهدي أهالي الجريان ناموس مستحق. نتابع هنا من هذه اللحظات ومن خلالها وشاشة قناة الريان وتوقيته الزمني التبري 12 دقيقة 29 ثانية 89 جزء من الثانية. ينتزع خنجر القعدان العمانيات ليهدي أهالي الجريان ويهدي خليفة بن حمد بن خليفة العطية هذا الناموس المستحق. ثاني المراكز ما قصر شعار المنخس، قدم لنا أيضا صولجان ب 12 دقيقة 30 ثانية 31 جزء من الثانية وصيفا لخنجر القعدان. الثانية لحمد بن محمد بن كردي المنخس المري. ثالث المراكز وصل مشاهدينا الكرام خان بشعار السندباد القطري صالح بن حمد القمرة من أتى أيضا مع اللحظات الأخيرة ب 12 دقيقة 37 ثانية 32 جزء من الثانية. هكذا كانت مشاهدينا الكرام مجريات رموز هذا المساء والرمز الرابع الخاص بالقعدان الثنايا العمانيات. تتواصل المنافسات والرموز أيضا غالية في هذا المساء، وأرحب بزميلي بسام الشمري. بسم الله الرحمن الرحيم. شكرا للزميل محمد العتيبي. بسم الله وعلى بركة الله. مشاهدينا مستمعينا الأفاضل أحييكم بتحية الإسلام الخالدة. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. رحب بكم أجمل ترحيب بهذه الأمسية التراثية المميزة، أمسية الكبار في هذا المساء المميز ضمن فعاليات هذا المهرجان الكبير، مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. بثامن أيام هذا المهرجان نتواصل مع أشواط الأصايل، نتواصل باندفاعة الشوط الخامس وشلف الثنايا الابكار. الانتاج
تنطلق مع هذه اللحظات، تنطلق مع هذه الشعارات المميزة، والثمانية كيلومترات هي رحلة المتواجدة مع هذه الأسماء التي تنطلق باحثة عن الشلفة الفضية، بالإضافة إلى سيارة عبارة عن BMW X5 تنتظر إحدى هذه الأسماء والنجوم المنطلقة في هذا المساء المميز. تهانينا والناموس لجميع الفائزين بأشواط الرموز في هذا المساء، خامس الأشواط وخامس رموز هذا المساء. شلفة ثنايا الإنتاج تنطلق مع هذا التحدي، تنطلق في هذا المساء المميز. نتابع الشعارات الكبيرة التي تنطلق في هذا المسار المميز، ونبدأ مع البداية. أول المراكز تتواجد مرموقة لخالد بن صبيح بن سالم القيلاني، غادم من السلطنة من أجل الشلفة الفضية، غادم من أجل الانتصار، غادم من أجل الإنجاز. نتابع المركز الثاني القادمة هنا سمحة لحمد بن خجيم بن عايض بن فرج العذبي، يتواجد في هذا التحدي، يقدم لنا عطاءات سمحة على المركز الثاني. المركز الثالث تتقدم حشيمة وبشعار الهادي حاضر ومتواجد عبد الهادي بن غانم بن عبد الهادي الشهواني مع حشيمة التي تتسلل بدورها إلى المركز الثاني إلى الصدارة مباشرة. بينما المركز الرابع وصل شعار بن نايفة، شعار الشاب، شعار أحد النجوم القادمين الحاضرين دائما في هذه المحافل الرئيسية. تتقدم حبوبة بتواجد عبد الهادي بن حمد بن ترحيب بن نايفة الهاجري، يتواجد مشاركا في هذا الانتصار بتواجد حبوبة على المركز الرابع. ننتقل مباشرة إلى المركز الخامس، نتابع بقية المراكز المتواجدة في هذا المسار. نتابع المتحدة صالح بن حمد بن راشد آل بريس المري، يتابع المتحدة التي تنطلق في هذا المسار وتتواجد في موقع التحدي والمنافسة بمشاركتها على المركز الخامس. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى، للخمس الأسماء التي تسيطر وتتواجد في دائرة النداء والإذاعة، في دائرة الصراع والنزاع من أجل الناموس ومن أجل الانتصار. ها هي الأسماء الغالية، ها هي الأسماء الجميلة والشعارات المميزة التي دائما تشارك بالأشواط الرئيسية، تندفع باحثة عن الشلفة الفضية الغالية، شلف الإنتاج. في هذا الإنتاج المميز الذي نتابعه على أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية، ضمن فعاليات هذا المهرجان الكبير. نتابع المسار ونتابع مجريات هذا الشوط. مع البداية ننطلق، مع البداية نسير، ومع الشهواني الهادي هناك في مقدمة هذا الشوط حشيمة في انطلاقة المركز الأول في مكانة مرموقة. تنطلق حشيمة بشعار عبد الهادي بن غانم بن عبد الهادي الشهواني مع القيادة، يمهد الطريق نحو الشلفة الفضية، نحو الإنجاز التاريخي، نحو الانتصار مع حشيمة التي تنطلق في القيادة والريادة. ولكن نتابع بن خجيم حاضر وهنا متواجد بتواجد سمحة حمد بن خجيم بن عايض بن فرج العذبي، يتواجد باندفاع وبمشاركة سمحة التي تبحث عن هذا الانتصار مع الموج الأزرق. بينما المركز الثالث القادمة مرموقة وخالد بن صبيح بن سالم القيلاني، غادم هنا من أجل التحدي، غادم ومتابعة سند بن عامر القيلاني الذي يتابع ويراقب هذه المنافسة بتواجد مرموقة التي تتسلل من المركز الثالث إلى المركز الثاني وعينها على صدارة. بينما نتابع المركز الرابع بن نايفة غادم وحبوبة حاضرة، حبوبة بترحيب متواجدة ومشاركة صاحبة إنجازات، تتقدم واحدة الأسماء القوية التي تشارك في هذا التحدي الكبير. حبوبة لعبد الهادي بن حمد بن ترحيب بن نايفة الهاجري تصل مباشرة إلى المركز الثالث. نتابع المركز الرابع، الله
الله الله الله الله، أحد النجوم المميزين. شعار البرنس هنا يتقدم مع الشعلة التي تريد أن تشعل هنا المنافسة بتحديات محمد بن طالب بن عقيل الذي وصل بأول نداء إلى دائرة الصراع والنزاع مع الشعلة التي تحتل المركز الرابع، المركز الخامس. المتحدة هنا غادمة وحاملة للرقم 1، تريد أن تحصل على الناموس بقيادة صالح بن حمد بن راشد. آل بريس المري انتصفت المسافة 4 كيلومترات تعديناها، والآن بقيت مثلها في هذه المنافسة الذهبية، في هذه المنافسة الجميلة مع الشلفة الفضية والبي ام دبليو. من سعيد الحظ الذي سوف ينتزع الشلفة الفضية ويحطها بالبي ام دبليو ويساير الاسماء القوية. هذه التحديات، هذه الاسماء، الشعارات المميزة التي تشارك في هذا التحدي. هناك خالد بن صبيح الغيلاني مع مرموقة في المكانة المرموقة، تنطلق مباشرة في صدارة هذا الشوط، تسللت واندفعت نحو التحدي، نحو الانتصار الغالي، نحو الإنجاز. يريد يهدي السلامات إلى أهالي السلطنة وسند بن عامر، متابعا مراقبا لمرموقة التي تسير بخطى ثابتة تمهد الطريق نحو الشلفة الفضية. بينما هنا البرنس قادم وحاضر كعادته دائما، يقدم لنا الأسماء والنوعيات الفريدة في هذا العالم الساحر. تصل الشعلة على المركز الثاني بشعار محمد بن طالب بن عقيل، يتواجد على المركز الثاني. نتابع المركز الثالث، حشيمة قادمة وحاضرة في هذه المشاركة المميزة بقيادة عبد الهادي بن غانم بن عبد الهادي الشهواني. ينطلق في هذا المسار المميز والجميل، ولكن المتحدة قادمة بقيادة صالح بن حمد بن راشد. آل بريس المري يتابع ويترقب الموقف مع اللحظات الأخيرة، يراقب المنافسة، يراقب أحداث هذا الشوط ومجريات المنافسة مع المتحدة التي تحتل المرتبة الرابعة. بينما المركز الخامس شعار شهاب وحبوبة هي الحاضرة في هذه المنافسة بقيادة عبد الهادي بن حمد بترحيب بن نايفه الهاجري. هنالك شعارات لم يحن موعد وصولها، تترقب اللحظات الأخيرة لكي تصل إلى دائرة الصراع والنزاع من أجل الشلفة ومن أجل البي ام دبليو التي تنتظر عند خط النهاية. الشلفة الفضية بالانتظار، يا مضمرين ويا ملاك يا منتجين المحافظين على هذه السلالات المميزة في هذا العالم الساحر، في هذا الموروث الشعبي الكبير والمميز. ولكن نعود مع البداية، نعود مع الصدارة. مرموقة يا مرموقة هنا تنفرد في مقدمة هذا الشوط بشعار خالد بن صبيح الغيلاني. هنا ينفرد مع الكيلومتر الأخيرة التي تفصلنا عن ناموس هذا الشوط وعن هذا الاتصال المميز. والغيلاني يريد يهدي الشلفة والسلامات إلى أهالي السلطنة، ولكن بن عقيل البرنس غادم، والشعلة بدأت تشعل المنافسة في مشاركة هذا الشعار المميز. محمد بن طالب بن عقيل على المركز الثاني، والثالثا المتحدة غادم شعار صالح بن حمد بن راشد البريس المري. بالعرج هنا بدأ يتسلل، بدأ يقترب، بدأ يسير بهذا التحدي الكبير في هذا الانطلاق المميز والجميل. نتابع الذيبة سعيد بن راشد بالعرج المري، وايضا هنا الاسماء القويه بدات تتدخل في هذا الصراع، في هذا النزاع. راهي المبارك بن سعد بن جابر النابت المري وبن فراج حاضر في هذا التحدي. الله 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 الله، هيا هلموا والى الشلفه، تنافسوا في هذا التحدي، في هذا المعارك، في هذه المعركه الطاحنه من اجل الناموس ومن اجل انتصار الذيبه. تتسلل البدايه، سعيد بن راشد بالعرج المري ينطلق في مسار هذا الشوط مع الذيبه التي تنطلق في المقدمه، ولكن المتحده مع البريسي هنا يسير في هذا التحدي. صالح بن حمد بن راشد البريسي المري، ولكن مرموقه يا مرموقه. خالد بن صبيح الغيلاني هنا يصل في هذا التحدي. بن
مرات على المركز الرابع بتواجد مظنة، ولكن نعود مع ذيبة سعيد بن راشد وذيبة عبد الله بن صالح بالعرج المري يتنافسون من أجل الخنجر، من أجل الشلفة بالانتظار مرموقة، والذيبة هو مظنة، ولكن القادمة راهية على الشوط، يا راهية ونقادمة مبارك بن سعد بن جابر النابل، ولكن اسمه جديد السعدية، وصل بن شنان، وصل العمدة، عمدة المضمرين السعدية اللحظات الأخيرة، حمد بن عبيد بن شنان المري فاجانا مع اللحظات الأخيرة، الأمتار الأخيرة، الشلفة الفضية بالانتظار، الله الذيبة، ولكن راهية، ولكن السعدية هي الغايدة، بن شنان مع البداية، النابت مع الراهية، الذيبة مع بالعرج على المركز الثالث، ولكن السعدية اللحظات الأخيرة، العمدة يسير نحو التاريخ، نسير نحو الإنجاز التاريخي، يسير نحو الشلفة الفضية، اللحظات الأخيرة، حمد بن عبيد بن شنان مع السعدية الشلفة مع السعدية، واسعد الله مساء يا عمدة المضمرين، اسعد الله مساء يا بن شنان، تهانينا والناموس لحمد بن عبيد بن شنان المري على فوز هنا، على فوز السعدية وتحقيقا للإنجاز، تهانينا والناموس للسيد عبيد بن حمد بن شنان المري على فوز السعدية وتحقيقا للإنجاز، تهانينا لعمدة المضمرين على هذا الإنجاز التاريخي. المركز الثاني راهية لمبارك بن سعد بن جابر نابت المري. المركز الثالث الذيبة لسعيد بن راشد بالعرج المري. المركز الرابع الذيبة لعبد الله بن صالح بن سعيد بالعرج المري. والمركز الخامس مرموقة لخالد بن صبيح بن سالم الغيلاني. هكذا مشاهدينا الكرام مستمعين الأفاضل تابعنا المنافسة والتحدي في معركة هذا الشوط الطاحنة في شلف الثنايا الإنتاج. فاجأتنا السعدية مع عمدة المضمرين حاضر ومتواجد في هذه المعركة. تهانينا والناموس لحمد بن عبيد بن شنان وترشيحك يا صالح الدعبة. تهانينا والناموس لبن شنان على هذا الانتصار. 12 دقيقة 21 ثانية 63 جزء من الثانية. تهاني والناموس لحمد بن عبيد بن شنان المري عمدة المضمرين من حقق الشلفة الفضية. المركز الثاني جاءت راهية 12 دقيقة 22 ثانية 73 جزء من الثانية. تهاني والناموس لمبارك بن سعد بن جابر نابت المري على فوز راهية في المركز الثاني. المركز الثالث جاءت الذيبة 12 دقيقة 24 ثانية 51 جزء من الثانية. تهاني والناموس لسعيد بن راشد بالعرج المري على فوز الذيبة في المركز الثالث. تهانينا والناموس لعمدة المضمرين حمد بن عبيد بن شنان المري على انتزاع السعدية للشلفة الفضية للثنايا الانتاج. تهانينا والناموس لعمدة المضمرين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله نبدأ وعليه نتوكل ومنه دائما وأبدا نطلب السداد والتوفيق يا رب العالمين. انطلق حفلنا الكريم الشوط السادس بتعداد أشواط هذه الليلة المليئة بالفرح والسرور مع تحديات ومنافسات سن الثنايا في مسيرة وانطلاقات المسافة 8 كيلومترات. شوط الخنجر الفضي مع تحديات الأسماء الحاضرة. شوط خصص للإنتاج والمنتجين مع فئة القعدان. فمرحبا بالجميع، مرحبا بالحاضرين على أرضية هذا الميدان، ومرحبا بالمتابعين عبر شاشة قناة الريان الفضائية الناقلة لإحداث ووقائع هذا المهرجان الكبير، مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. لنبدأ
لنبدأ مع مسيرة شوطنا المنطلق مع هذه الشعارات المزينة لأرضية هذا الميدان بألوانها الزاهية. لننطلق مع البداية مع قراءة وصفية للأسماء الخمسة الأولى المتقدمة والحاضرة والمتنافسة، لنرى معكم ونتابع من يفتتح النداء، من يحضر على المركز الأول. الحاصل على المركز الأول، الحاصل على أولى الانطلاقات وبالنداء الأول مع انطلاقة البداية يحضر شعار راشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي مقدما لنا شعار على البداية. المركز الثاني نتابع مشاهدينا الكرام التواجد من الغزال اللي بدا يقاتل الخنجر بانطلاقته وحضوره مع بن سفران، من يتابع عبد الله بن مبارك بن مسفر بن سفران، ومن يقدم لنا الغزال من يمن النفس باختطاف الرمز مع تحديات الغزال. المركز الثالث نتابع الباسل سالم بن علي بن مسفر بن محميد المري يقدم لنا شعاره على المركز الثالث. المركز الرابع وصول الباسل مع ابو هلال عبد الرحمن بن محمد بن هلال آل عذبه المري مع تحديات المركز الرابع. لنتابع معكم المركز الخامس التقدم من بواج على المركز الخامس مع الشرقي حمد بن صالح الشرقي، من يقدم انطلاقة بواج ومن يحضر بحضور هذا الشعار مع الأسماء الخمسة الأولى، الأسماء الخماسية الماسية الحاضرة بالتحديات والانطلاقات. الأسماء الخمسة اللي نراها بدأت تنعزل عن بقية الأسماء وعن مجريات شوطنا المنطلق، لنرى خلف النداء أسماء قادمة، أسماء آتية لا محالة من القعدان الحاضرة، من الشعارات الكبيرة المتواجدة في مسيرة هذا الشوط. لنعود إلى البداية، لنعود إلى الحاصل على المركز الأول. يا هل ترى الحاصل هل سيحصل على رمز هذا الشوط أم يكن هنالك رأي آخر من الأسماء الحاضرة المتواجدة؟ تعود ملكية الحاصل لراشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي، من يقدم لنا شعاره بتحدياته وانطلاقاته. المركز الثاني يتقدم الغزال، يتواجد بالسفران ليقدم عبد الله بن مبارك بن عبد الله بن مسفر بن سفران شعاره على ظهر الغزال على المركز الثاني. المركز الثالث الحضور والتواجد من قبل الباسل، من ينطلق ببسالة بتحديات وأيضا منافسة مع المركز الثالث. تعود الملكية لسالم بن علي بن مسفر الجربوع المري. المركز الرابع أتابع معكم بواج على المركز الأول مع المركز الرابع يبحث عن اختطاف أولى المراكز كما فعل هذا الشعار في سن الإجلاء حينما قدم لنا إسهل ليقدم لنا بواج مع المركز الرابع حمد بن صالح بن جابر الشرقي المري، من يمتلك بواج. المركز الخامس التقدم للباسل عبد الرحمن بن محمد بن هلال آل عذبه المري يقدم لنا شعاره مع ختام النداء الثاني للأسماء الخمسة الأولى المتقدمة في مسيرة هذا الشوط. إذا شعار بن هلال على المركز الخامس ومع خامس التحديات. لنبدأ بنداء تدريجي من المركز الخامس إلى الرابع إلى الثالث إلى الثاني حتى نعود إلى المركز الأول. فتابعوا المركز الخامس يتواجد الباسل على المركز الخامس عبد الرحمن بن محمد بن هلال آل عذبه المري، من يقدم مسيرة الباسل، من يواصل بالمنافسة مع تحديات الأسماء الخمسة الأولى. والمركز الرابع نتابع بواج
بواج في شوط مليء بتلاطم الأمواج. يحضر ويحضر شعار الشرقي ممنيا النفس بانتزاع نقطة ثمينة في هذا المهرجان، وخصيصا برمز في هذا المهرجان لنرى ونتابع بواج حمد بن صالح بالشرقي من يقدم لنا بتحدياته المركز الثالث، من يحمل الرقم 4 بن محميد. لابد أن يكون لهذا الشعار التواجد مع انطلاقة الباسل سالم بن علي بن مسفر بن محمد الجربوعي. والمركز الثاني أرى وأتابع انطلاقة الغزال اللي غازل الناموس بتحدياته وانطلاقاته ومسيرته الحافلة بالإنجازات. يود أن يضيف الإنجاز تلو الإنجاز مع بن سفران من يود أن يسافر إلى بر الأمان مع انطلاقة نحو المركز الأول ونحو حضور شعار عبد الله بن مبارك بن عبد الله بن سفران. وأرى وأتابع أيضا شعار النعيمي من بدأ يتأخر مع انطلاقة شعاره مع انطلاقة الحاصل لراشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي. إذن هذا هو النداء الثالث بلقطات مميزة من قبل قناة الريان الفضائية وبإخراج مميز من قبل بن خزينة من يلتمس دائما اللقطات المثيرة الرائعة لهذه الأسماء والشعارات. لنعود إلى البداية، لنعود إلى الثلاثي الجميل، إلى الثلاثي المميز، إلى الانطلاق الجميل. الغزال الباسل بواج الباسل الغزال. الله يا الأسماء بن سفران بن محميد الشرقي وبن سفران وبن محميد في لقاء أخوي، في لقاء فطاحلة المضمرين ليقدمون لنا الإنجاز والإصرار نحو الناموس ونحو التتويج. يا لقوة هذه الأسماء، يا لقوة هذه الأشواط. فإن دل ذلك يدل على نجاح هذا المهرجان بجميع مقاييسه، في نجاح هذه الرياضة. هذا الموروث الشعبي تراث الآباء والأجداد يصنعه الأبناء في تحديات هذه الرياضة. لنعود إلى بن سفران، ماذا يقدم لنا بن سفران مع انطلاقة وتقدم الغزال؟ واصل يا الغزال، الأسماء قادمة، الأسماء آتية مع التحديات. تعود ملكية الغزال لعبد الله بن مبارك بن عبد الله بن سفران. المركز الثاني بن محميد يقدم لنا مسيرة الباسل سالم بن علي بن مسفر الجربوع المري. بدأ يقدم لنا شعاره خاطفا أولى المراكز، لكن بواج في موقع استراتيجي في مراقبة الأسماء، في مراقبة الحوار. ماذا يدور ما بين الباسل وما بين الغزال؟ يصنع أيضا تحدياته وانطلاقاته بتركيزاته المميزة مع حمد بن صالح بالشرقي ليتواجد بالشرقي على المركز الثالث. مقدمة لنا بواج مع ثالث التحديات المركز الرابع. نتابع معكم شعار النعيمي على المركز الرابع مع انطلاقة وتقدم الحاصل راشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي. المركز الخامس وصل شاهين، تقدم هذا البطل ليحضر لأول نداء. يا مرحبا يا الزعبي، يا مرحبا يا شاهين، يا مرحبا بهذا البطل، بطلا سطر اسمه بحروف من ذهب خطف الرموز في الأعوام الماضية ليحضر هذا الشعار. ليتقدم عبد الله بن سعيد بن حمد الزعبي مقدما لنا شاهين من بدأ يقترب شيئا فشيء من الأسماء المتقدمة ليكون رقما صعب من الأسماء الصعبة الحاضرة والمتواجدة في هذا الشوط. لنعود إلى البداية، لنعود إلى المقدمة، لنعود إلى الصدارة. وسوت النعيمي بدأ بالانطلاق، بدري والله بدري الحاصل. وش اللي حصل، وش اللي جرى، وش اللي صار مع انطلاقة راشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي. بدأ يطلق العنان للحاصل الحاضر على المركز الأول، الحاضر على البداية، الحاضر على المقدمة. الخنجر يا النعيمي، الخنجر بالانتظار، لا للانتظار للتأخر عن اختطاف الخنجر مع البداية. بن محميد يعلن الحضور
الوصول يعلن التواجد والتقدم مع انطلاقة الباسل سالم بن علي بن مسفر الجربوع المري المركز الثالث القادم لأول نداء. وصل حملنا الكريم تقدم ظبيان عبد الله بن محمد بن عبد الله بن نديلة. وصل بن نديلة هذا الشاب بن نديلة من يدل درب النواميس من يدل درب الانجازات. دائما يحضر بن نديلة مع حضور الاقوياء ليكون له القوة بالحضور والتميز. مقدمة لنا ظبيان والاسماء القادمة. شوف المركز الخامس القادم مشاهدينا الكرام المتقدم والحاضر بتحديات اسحاق عبد الله بن خالد بن ناصر الحميدي. يا هل ترى يسحب الحظ اسحاق ام يكون للنعيمي الفوز والناموس. الخنجر بن نديلة ظبيان الله الحاصل مع النعيمي. ظبيان بن نديلة نحو الطريق السليم يتجه ظبيان القادم بتحدياته القادم بانجازاته ولكن الحاصل ما زال مسيطر. راشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي على المركز الاول. ظبيان الحاصل ظبيان وش اللي حصل وش اللي جرى. النعيمي يختطف الخنجر قف يا خنجر. رحب بهذا الشعار رحب بشعار بن جبر يختطف الخنجر الفضي. سلام يا الحاصل سلام يا نعيمي سلام يا نعيمي 10 على 10 التالي والتبريكات على هذا الفوز المستحق وعلى اختطاف الحاصل على الخنجر الفضي المركز الثاني. وصل ظبيان لعبد الله محمد بن نديلة المركز الثالث. كان الحصول من قبل اسعاف لعبد الله بن خالد بن ناصر الحميدي المركز الرابع. كان الوصول من قبل عجلان عبد الهادي بن نايف الهاجي المركز الخامس. وصل الباسل مع بن محميد. مشاهدينا الكرام متابعينا الاعزاء تابعنا معكم المنافسه التي حصلت في هذا الشوط. نذهب مع ملخص شوطين الذي قضى قبل قليل في منافسة دارت ما بين هذه الشعارات الحاضرة القوية المتواجدة. وكانت القوة هي الحاضرة منذ الانطلاق حتى خط النهاية. وكان الحاصل هو الحاصل والخاطف لناموس هذا الشوط مع بن جبر. التوقيت الزمني لحظة الوصول 12 دقيقة 18 ثانية 46 جزء من الثانية. انتهى التبريكات لراشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي على هذا الفوز المستحق المركز الثاني. كان الوصول من قبل ظبيان 12 دقيقة 20 ثانية 48 جزء من الثانية. انتهى التبريكات لعبد الله بن محمد بن عبد الله نديلة المري المركز الثالث. كان الوصول مشاهدينا الكرام من قبل اسعاب من حظى على المركز الثالث في هذه الانطلاقة. توقيته الزمني ولحظة الوصول معلن الفوز معلن الناموس متوجا بهذه المسيرة 12 دقيقة 27 ثانية 32 جزء من الثانية. شوط قوي للغاية. الثاني والتبريكات نزف فؤادي عبد الله بن خالد بن ناصر الحميدي على ايضا حصول اسعاف على المركز الثالث في الشوط الذي قضى قبل قليل. انتهت اشواط الرموز وبدات بداية جديدة شوطنا السابع. والزميل مسعود الحريري المري متواصلا التعليق مع منافسات شوط العمانيات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الأخوة مشاهدينا ومتابعينا الكرام. انطلق الشوط السابع والشوط السابع بعد أشواط الرموز. نتابع وإياكم في هذه اللحظات الشوط شوط العمانيات وجائزة هذا الشوط مرسيدس للفائز بالمركز الأول. نتابع في هذه اللحظات انطلاق هذا الشوط والأسماء المنطلقة والمندفعة مع هذا أيضا الشوط والثمانية كيلومترات. نتابع وإياكم في هذه اللحظات شوط المرسيدس أيضا الفائز بالمركز الأول. نتابع شوط العمانيات. نتابع المقدمة والصدارة مع المركز الأول في هذه اللحظات. نتابع الذيبة اللي على مقدمة الشوط وأول المنطلقات لحمد بن غانم بن سلطان الهديفي على المقدمة على المركز الأول منطلقة ومندفعة في مقدمة هذا الشوط. نتابع هنا في هذا الاندفاع بينما المركز الثاني نتابع الوصول في هذه اللحظات.
نتابع الأسماء المنطلقة. يا سلام يا سلام على اللي على المركز الثاني منطلقة في هذه اللحظات. يبدو لي انها عونك لجابر بن فيصل بن جابر البريدي من الجانب الأيمن. هنا نتابع في هذه اللحظات أو اللي موجودة سيادة لسالم بن راشد بن سالم بن دوحة المري مع المركز الثاني منطلقة ومندفعة. بينما المركز الثالث نتابع المركز الثالث تصلنا في هذه اللحظات الخزعلية لخليفة بن عبد الله العطية. يا سلام الخزعلية يا سلام. هذه الخزعلية صاحبة الإنجازات متواجدة في هذا الشوط ومنطلقة في شوط المرسيدس في شوط العمانيات. بينما اللي تدخلت بدورها شكرا يا مخرجنا أيضا بالنقلة على المركز الثالث على اللي تدخلت على المركز الثالث اللي هي مرت مرور الكرام حمد بن عنزان بن محمد بن عنزان النعيمي قادم بكل قوة قادما مع مرور اللي قادمة. يا سلام يا سلام يا مرور هنا أيضا بمرورها الجميل مباشرة إلى مقدمة الشوط نتابعها. بينما المركز الخامس نتابع اللي قادمة هناك أرصاد طالب بن فرج بن هادي بن هليل الغفراني قادم مع المركز الخامس ويغير إلى المركز الرابع بانطلاقته في هذه اللحظات. نرى اسم جديد يتدخل في هذه اللحظات من منصة لجابر بن متعب بن جابر المنخس على المركز الخامس. في هذه اللحظات نتابع وإياكم الخمس المراكز الأولى قطعنا الكيلوين وتبقت ال6 كيلومترات. يا مضمرين يا عمالقة يا متابعين يا مشاهدين يا سلام يا سلام يا سلام على هذا الأداء والانطلاق في هذا المهرجان الغالي. يا سلام على هذا الأداء والتميز مع هذه الثنايا والمسافة هي 8 كيلو مترات. ونعود إلى مرور بن عنزان غيرت مباشرة في هذه اللحظات بأدائها بتقدمها. مرور يا سلام على مرور اللي بالمركز الأول اللي في مقدمة الشوط لحمد بن عنزان بن محمد بن عنزان النعيمي قادما بكل قوة. بينما أرى المركز الثاني شاهد بن دوحة يقدم سيادة سالم بن راشد بن سالم بن دوحة المري. وركز يا أبو راشد الناموس غالي والكل يبحث عن الناموس والكل أيضا يركز على الناموس وعلى السبق وعلى الفال المسائي فال الزعفران وفال المرسيدس بالانتظار. يا سلام يا سلام الله على هذا الأداء. بينما المركز الثالث أهل المعيذر يا سلام الذيبة قادمة مع المركز الثالث نتابعها لحمد بن غانم بن سلطان الهديفي قادم مع المركز الثالث باندفاعة الذيبة على المركز الثالث. المركز الرابع أرصاد لطالب بن فرج بن هادي بن هليل الغفراني على المركز الرابع أو المركز الرابع في هذه اللحظات. بينما المركز الخامس نتابع منصة لجابر بن متعب بن جابر المنخس المري مع المركز الخامس مع منصة في خامس المراكز. شاهدنا وإياكم هذا الشوط ونداءنا الثاني على الخمس المراكز الأولى. ونعود بكم إلى مقدمة الشوط وإلى التحدي ما بين الثنتين ما بين مرور وما بين سيادة تبي السيادة ومرور تبي تمر الكرام إلى الحزام الأخضر إلى النهاية إلى الفوز إلى السويك إلى يا سلام يا سلام يا هذا التحدي. شوف الثنتين على موقع واحد تحدي مبكر تحدي أيضا شيق. يا سلام مع الذيبة وأيضا قادمة الذيبة على المركز الثالث. هناك في المقدمة مرور وسيادة. هناك أيضا سيادة بن دوحة على المقدمة يغير بن دوحة. يا سلام مع سيادة سالم بن راشد بن سالم بن دوحة المري. المركز الثاني مرور لحمد بن عنزان بن محمد بن عنزان النعيمي. يا سلام يا سلام في هذه اللحظات على المركز الثاني. يا سلام على ثاني المراكز وعليها ترشيح مبطن مرور اللي بالمركز الثاني من الجانب الأيمن. نتابعها ونتابع انطلاقتها بدأت تتسلل بدورها في هذه اللحظات وتستعيد ما أيضا خطفته هناك في مقدمة الشوط. بينما المركز الثالث شوفوا اللي قادمة بكل قوة. شوفوا الأداء والتميز. هنا نتابع هذا الوصول والاندفاع مع هذا الانطلاق. وصلت اللي على المركز الثالث أرصاد قادمة
هنا نتابع صاحبة المركز الثالث اللي على المركز الثالث أرصاد طالب بن فرج بن هادي بن هليل الغفراني. يا سلام، وصلتني معلومة عنها أنها أخت أيضا الحاصل بعير النعيمي. يا سلام، اللي انتزع الرمز قبل قليل. ها هي تشاهدونها على المركز الثالث منطلقة أرصاد طالب بن فرج بن هادي بن هليل الغفراني، تشكل خطر. يا سلام، تبي طريق أخوها، تبي طريق أخوها على الناموس. بينما المركز الرابع نتابع ركز يا ابن هليل، ركز يا ابن هليل، قادم بكل قوة وبأداء وبمتابعة من جنب إلى جنب يا ابن هليل. بينما المركز الرابع نتابع الذيبة على المركز الرابع حمد بن غانم بن سلطان الهديفي، قادم مع الذيبة اللي على المركز الرابع. المركز الخامس نشاهد المركز الخامس اللي تسللت من الجانب الأيمن. هناك قدوم مع دمعة. يا سلام، هزاع بن محمد بن رحيب بن نايفة. يا سلام يا بن نايفة، يا سلام مع الأداء مع خامس المراكز. أول نداء أيضا للمعلومية، هو النداء لدمعة اللي وصلتنا على المركز الخامس. هذه النتيجة. وين إن سألتونا عن الموقع فنحن مع بوابة 3 كيلومترات المتجهة إلى الحزام الأخضر وإلى المنصة الرئيسية. يا سلام يا سلام، يا التحدي والإثارة والمنافسة. شوفوا الأداء، شوفوا التقدم. هناك مرور بن عنزان على المقدمة، مرور ولكن يا سلام يا سلام يا أرصاد بن هليل. أرصاد بدأت تتسلل بدورها في هذه اللحظات طالب بن فرج بن هادي بن هليل الغفراني. بينما المركز الثاني نتابع هناك مرور لحمد بن عنزان بن محمد بن عنزان النعيمي. المركز الثالث بن دوحة على المركز الثالث مع القدوم من سيادة سالم بن راشد بن سالم بن دوحة المري. والمركز الرابع الذيبة على المركز الرابع نتابعها لحمد بن غانم بن سلطان الهديفي الكواري على المركز الرابع. المركز الخامس دمعة هزاع بن محمد بن رحيب النايفة الهاجري على المركز الخامس. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى. ولكن بنعود إلى المقدمة، بنعود إلى المفاجآت مع بوابة 1500 متر الأخيرة والكيلو المتر الأخير. هناك التنافس الشيق. يا سلام يا هذا شوط العمانيات وجاء الجائزة مرسيدس للفائز بالمركز الأول. من هو سعيد الحظ في هذا المساء لانتزاع المرسيدس. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. بدأت في هذه اللحظات مرور من الجانب الأيمن بانطلاقتها لحمد بن عنزان بن محمد بن عنزان النعيمي. بدأت تتسلل. بينما أرصاد صاملة وصامدة. يا سلام يا أرصاد طالب بن فرج بن هادي بن هليل الغفراني. يا سلام بانطلاقة أرصاد أخت الحاصل. يا سلام يا سلام، مع التحدي نتابع التحدي والمنافسة القوية. بينما المركز الثالث سيادة سالم بن راشد بن سالم بن دوحة المري مع المركز الثالث. المركز الرابع دمعة قادمة مع المركز الرابع. نتابع دمعة هزاع بن محمد بنت رحيب بن نايفة الهاجري. المركز الخامس نتابع هناك المركز الخامس والوصول من منصة جابر بن متعب بن جابر المنخس على المركز الخامس. يا سلام يا هذا الشوط. ولكن شوفوا مرور على المقدمة. يا سلام، من جاءني منها معلومات قبل انطلاقة الشوط. ها هي مرور اللي غيرت من الجانب الأيمن وانطلقت إلى المقدمة وإلى الصدارة. بينما دمعة قادمة. يا سلام يا سلام يا سلام. هناك مع المركز الرابع نتابع في هذه اللحظات تغير إلى المركز الثالث. الله يا سلام يا هذا الشوط. ولكن شوفوا مرور على المقدمة مع حمد بن عنزان بن محمد بن عنزان النعيمي
المركز الثاني تغير دمعة لهزاع بن محمد بن رحيب بن نايفة الهاجري على المركز الثاني في هذه اللحظات. المركز الثالث هنا نتابع في هذه اللحظات ارصاد لطالب بن فرج بن هادي بن هليل الغفراني. المركز الرابع هناك بن دوحة ايضا مع سيادة سالم بن راشد بن دوحة. المركز الخامس شوفوا اللي قادمة مع المركز الخامس في هذه اللحظات. تصلنا هناك اللي واصله اللي هي مصيحة لراشد بن صقر بن شاهين المريخي قادم مع المركز الخامس، ولكن دمعه يا سلام. سعيد المالكي من أخبرني عن دمعة، عن أيضا مرور، من أخبرني عن مرور أنها متواجدة في هذا الشوط. يا سلام يا مرور، عصاها في بطانها باتجاهها إلى المرسيدس يا سلام يا سلام يا مرور لحمد بن عنزان بن محمد بن عنزان النعيمي بن عنزان مع مرور اللي مرت الجميع. يا سلام، وانتزعت المرسيدس. يا سلام، مشكور على الترشيح يا سعيد المالكي. هنا نتابع مرور حمد بن عنزان بن محمد بن عنزان النعيمي. سلام وتحية واحترام، سلام لبن عنزان ولمرور اللي انتزعت المرسيدس في هذا المساء. سلام مرور، سلام والتحية والاحترام على هذا الفوز وساعة وصولها إلى خط النهاية لحمد بن عنزان بن محمد بن عنزان النعيمي. تهانينا والناموس على هذا الفوز وساعة وصولها إلى خط النهاية. معلنه الفوز والناموس المركز الثاني. المركز الثاني كان الدخول من دمعة لهزاع بن محمد بن رحيب بن نايفة، وأيضا مهابة لهجن التحدي. بينما المركز الرابع مصيحة لراشد بن صقر بن شاهين المريخي. المركز الخامس مرور لسالم بن محمد بن علي بن حديد المري. يا سلام يا هذا الشوط، يا سلام يا مرور اللي انتزعت المرسيدس السيارة الثمينة. هنا أيضا مع مرور من انتزعت في هذا المساء المرسيدس. هنا توقيتها 12 دقيقة 27 ثانية 84 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك مرور حمد بن عنزان بن محمد بن عنزان النعيمي. بينما وصلت على المركز الثاني، نتابع اللي وصلت على المركز الثاني. هنا اللي وصلت اللي هي دمعة من وصلت توقيتها 12 دقيقة 35 ثانية و23 جزء من الثانية. تهانينا لمالك دمعة هزاع بن محمد بن رحيب بن نايفة الهاجري. تهانينا على هذا الفوز. توقيتها الزمني 12 دقيقة 35 33 جزء من الثانية. أيضا هنا وصول من دولة اللي وصلت ايضا مهابه لهجن التحدي. تهانينا والناموس على هذا الفوز، على فوزها بالمركز الثالث. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا ومتابعينا الكرام، اسعد الله مساءكم بكل خير وبركه. نرحب بحضراتكم من هنا من ميدان التحدي في هذا المهرجان، مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. تتواصل انطلاقات هذه الأمسية ضمن تحديات سن الثنايا ومسافة 8 كيلومترات. جائزة هذا الشوط سيارة تنتظر الفائز بالمركز الأول. نتابع الصدارة مشاهدي الأعزاء، نتابع شعار هجن السيلية على أول المراكز مع بارود، على أول المراكز يحمل شعار اللورد، على أول التحديات في أشواط العمانيات. بينما المركز الثاني القادم في هذه اللحظات والمنطلق مشاهدينا الكرام، نتابع في الكادر الأسفل عبر قناة الريان الفضائية، نتابع الأسماء والشعارات القادمة في هذا التحدي الكبير. شاهين لراشد بن حمد بن راشد الزبداني المري يحتل المركز الثاني ويتواجد مع شاهين. بينما المركز الثالث من الجانب الآخر القادم في هذه اللحظات والمنطلق الحاسم لحمد بن مبارك بن حمد آل سعد النابت المري، يتواجد على مستوى المركز الثالث. المركز الرابع نتابع شعار البرشلوني القادم في هذه اللحظات من خلال تقدم سعد لسالم بن عنزان بن خاتم العنزان النعيمي على مستوى المركز الرابع. بينما المركز الخامس نتابع في
هذه الانطلاقة وفي هذا التواجد. نتابع الوصول من قبل الحذر لخميس بن محمد بن خميس بن عويضة المريخي، يتواجد في المركز الرابع، بينما المركز الخامس نتابع المركز الخامس الوصول في هذه اللحظات من قبل غزوان للسيد محمد بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل المري. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام للمراكز الخمسة الأولى، ونعود مباشرة إلى ركب الصدارة لنتابع التحدي والانطلاق الأول. يا سلام يا بارود لهجن السيلية، ينطلق إلى نحو ناموس المميز في هذا الأداء الكبير. يحضر بارود بشعار اللورد على أول المراكز، بينما المركز الثاني سعد لسالم بن عنزاب خاتم النعيمي يحتل المركز الثاني ويتواجد مع سعد، بينما المركز الثالث نتابع الحاسم لحمد بن مبارك بن حمد آل سعد النابت المري يتواجد في المركز الثالث، والمركز الرابع من الجانب الآخر الوصول والتقدم مشاهدينا الكرام من قبل شاهين لراشد بن حمد بن راشد آل زبدان المري يحتل المركز الرابع وخامس المراكز وخامس المنطلقين في هذا التحدي وفي هذا الحضور المميز. نتابع الحذر لخميس بن محمد بن خميس المريخي يتواجد في المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدي الأعزاء للمراكز الخمسة الأولى، ونترقب دخول جديد على المراكز المندفعة. نعود مباشرة إلى البداية إلى بارود يغرد خارج السرب وينطلق في هذا التحدي الكبير بشعار هجن السيلية على أول المراكز. هذا هو بارود في المركز الأول، يباعد المسافة ما بينهم ما بين المشاركين. يتواجد بشعار اللورد عبد الله بن سعيد العيدة، يقدم بارود على أول المراكز، بينما المركز الثاني القادم في هذه اللحظة سعد لسالم بن عنزاب خاتم النعيمي الشعار البرشلوني القادم بتحدياته بقدوم سعد على ثاني المراكز، بينما المركز الثالث شاهين لراشد بن حمد بن راشد الزبداني المري يحتل المركز الثالث والمركز الرابع. رابع التحديات يتدخل شعار المريخي من خلال هذا الانطلاق والأداء الكبير مع الحذر خميس بن محمد بن خميس بن عويضة المريخي يحتل المركز الرابع، بينما خامس المراكز خامس التحديات. نتابع الوصول والتقدم في هذه اللحظة من قبل الحاسم لحمد بن مبارك بن حمد آل سعد النابت المري يحتل المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدي الأعزاء في طيلة مسافة 8 كيلومترات، والرقص مع الكبار في هذه المسافة الطويلة ضمن تحديات مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. نتابع شوط العمانيات في هذا الحدث الكبير والهام، ولكن نعود مباشرة إلى بارود. أحد شاف بارود هناك على المقدمة، يا سلام يا بارود يندفع إلى الناموس، يندفع بهذا الانفراد الكبير ويصنع الفارق المستحيل ما بينهم وبين المركز الثاني. بارود ينطلق في البداية يحمل شعار هجن السيلية على أول المراكز، بينما المركز الثاني القادم شاهين راشد بن حمد بن راشد الزبداني المري مع ثاني المراكز، وثالث إلى أسماء سعد لسالم بن عنزاب خاتم النعيمي يتواجد مع سعد في المركز الثالث. ورابع التحديات يتدخل شعار المريخي ليقدم الحذر خميس بن محمد بن خميس بن عويضة المريخي على مستوى المركز الرابع، بينما المركز الخامس نتابع هذا الهجوم المكثف من قبل الأسماء والشعارات المميزة. الحاسم محمد بن مبارك بن حمد آل سعد المري يتواجد في المركز الخامس، ولكن الدخول من الجانب الآخر يتدخل شعار بن نايفة أحد الشعارات الخطيرة في هذا العالم الساحر. الوسمي يصل في هذا الانطلاق وينطلق في المركز الخامس للسيد منصور بن عبد الهادي بن محمد بن نايفة الهاجري على خامس المراكز. هذه الأسماء الخمسة الأولى الفايف ستار المذاعة بحضراتكم، ولكن نعود إلى بارود مشاهدي الأعزاء ينطلق بمفرده ويتواجد بشعار هجن السيلية على أول المراكز، على أول التحديات. المركز الثاني شاهين
راشد بن حمد بن راشد الزبدان المري. بينما المركز الثالث أرى وأتابع. هنا شعار البرشلوني قادم بكل قوة ليعلن تواجد سعد سالم بن عنزاب بن خاتم النعيمي. بينما المركز الرابع وصل في هذا التحدي، وصل في هذا الانطلاق، وصل مشاهدي الأعزاء الوسمي منصور بن عبد الهادي بن محمد بن نايفة الهاجري على مستوى المركز الرابع وخامس المراكز، خامس التحديات الذيب هزاع بن عجلان بن مبارك الهاجري يتدخل لأول إذاعة في هذا الشوط. إذا متابعين الكرام المراكز الخمسة الأولى ورسيل جارف قادم من المراكز الخلفية بقدوم شعارات كبيرة، ولكن نعود إلى الصدارة. الله يا بارود واستراحة محارب قبل الانطلاق إلى الكيلو المتر الأخير والسيارة. بارود يحمل شعار هجن السنية، شعار اللورد عبد الله بن سعيد العيدة يتواجد على أول المراكز. ينطلق مع بارود بهذا الانطلاق الكبير وبهذا الحضور المميز. الله يا اللورد على المقدمة مع بارود على الصدارة. بينما المركز الثاني أرى الانطلاق مشاهدينا الكرام والتحدي والإثارة من خلال تواجد الأسماء الكبيرة. أتابع القادم شاهين راشد بن حمد بن راشد الزبدان المري مع المركز الثاني وثالث المراكز. ثالث التحديات يتدخل شعار سالم بن عنزاب بن خاتم النعيمي مع سعد في المركز الثالث. بينما المركز الرابع وصل في هذا التحدي والانطلاق الوسمي منصور بن عبد الهادي بن محمد بن نايفة الهاجري. بينما خامس المراكز وخامس المنطلقين أتابع القادم الذيب هزاع بن عجلان بن مبارك الهاجري. لوسيل على أول المراكز انذيع باسم بارود، ولكن هذا هو لوسيل مع البداية. ينطلق مشاهدينا الأعزاء في الصدارة يحمل شعار هجن السنية على أول المراكز، على أول الانطلاق. هذا هو شعار هجن السنية يأتي مع البداية، ينطلق بتحدياته الجميلة مع لوسيل. بينما المركز الثاني أرى الهجوم المكثف، أرى الانطلاق من قبل شاهين راشد بن حمد بن راشد الزبدان المري على مستوى المركز الثاني. كيلو و500 متر الفاصلة عن الناموس، الفاصلة عن السيارة. في شوط العمانيات، في شوط القعدان العمانيات نتابع سعد في المركز الثاني، سالم بن عنزاب بن خاتم النعيمي. بينما المركز الرابع يأتي شعار بن نايفة مع الوسمي منصور بن عبد الهادي بن محمد بن نايفة الهاجري. والمركز الرابع الخامس الذيب لهزاع بن عجلان بن مبارك الهاجري على مستوى خامس المراكز. نكتفي بهذه الأسماء ونعود مباشرة إلى مقدمة هذا الشوط. نتابع شاهين على البداية يطير في هذا التحدي، يطير في هذا الناموس المميز. شاهين مع البداية، شاهين مع التحدي. الكيلو المتر الأخير، الكيلو الخطير. يا سلام الله يا شاهين على الصدارة. شاهين مع المقدمة راشد بن حمد بن راشد الزبدان المري يحتل المركز الأول. ينطلق مع الحزام الأخضر في شوط العمانيات. GMC بيك اب بانتظار الفائز بالمركز الأول. ويتواجد شاهين في البداية يحمل الرقم 1 وفي طريقه إلى المركز الأول. ولكن القادم لوسيل مع هجن السنية وأيضا شعار بن مقارح يتدخل لأول إذاعة في هذا الشوط مع شاهين علي بن حمد بن علي بن راشد بن مقارح المري. وهنا الوصول المميز من قبل الذيب هزاع بن عجلان بن مبارك الهاجري. والقادم أحلى، القادم الحاسم لحمد بن مبارك بن حمد آل سعد النابت المري مع المركز الثالث. هذه النتيجة، ولكن الصدارة مشاهدي الأعزاء شاهين الناموس حاير طاير. نتابع هذا التحدي. الله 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 يا شاهين على البداية. شاهين لراشد بن حمد بن راشد الزبدان المري ينطلق في المركز الأول، ينطلق مع الحزام الأخضر. ولكن القادم الحاسم يريد أن يحسم الأمور من صالح هذا الشعار المميز حمد بن مبارك بن حمد آل سعد النابت المري. هنا مشاهدينا الأعزاء التحدي رباعي إلى الأمتار الأخيرة، المنصة الرئيسية، خط النهاية ما بين مشاهدينا الأعزاء. الحاسم حسمها الحاسم. سلام يا التعب، سلام على هذا الأداء الجميل. تهانينا لحمد بن مبارك بن حمد آل سعد النابت المري على هذا الفوز الكبير مع الحاسم المركز الثاني.
شاهين لعلي بن محمد بن راشد بن مقارح المري المركز الثالث. الذيب لهزاع بن عجلان بن مبارك الهاجري المركز الرابع. المركز الرابع شاهين لراشد بن حمد بن راشد الزبداني المري. وخامس المراكز كان الوصول مشاهدي الاعزاء من قبل المعز لهجن التحدي. اذا مشاهدي الاعزاء تهانينا والناموس مره اخرى لمالك الحاسم من حسم الامور، لمالكه للسيد حمد بن مبارك بن حمد ال سعد ال نابت المري. هذا هو الحاسم مشاهدي الاعزاء، يحقق الناموس في اشواط العمانيات والتوقيت الزمني، قاطع المسافه 8 كيلومترات في زمن وقدر 12 دقيقه 43 ثانيه و23 جزء من الثانيه. تهانينا والناموس على هذا الانجاز المستحق، والحاسم ينتزع شوط العمانيات ويخطف السياره. المركز الثاني حل فيه شعار بن مقارح مع شاهين لعلي بن حمد بن علي بن راشد بن مقارح المري 12 دقيقة 44 ثانية 60 جزء من الثاني. تهانينا وناموس. بينما المركز الثالث حضر فيه مشاهدي الاعزاء الذيب لهزاع بن عجلان بن مبارك الهاجري والتوقيت الزمني 12 دقيقة 45 ثانية بدون اجزاء من الثاني. تهانينا وناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله نبدأ وعلى بركة الله نستعين. مشاهدينا متابعينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نحييكم في انطلاقة تاسع أشواطنا في هذه الأمسية المميزة على أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن، ضمن انطلاقة مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. نتابع مع حضراتكم في هذا المساء انطلاقات وتحديات سن الثنايا مع شعارات أبناء القبائل. أعلن على بركة الله وتوفيقه تاسع أشواطنا في هذه الأمسية الذي يحمل لنا التحدي الكبير مع هذه الشعارات المنطلقة هنا بين جنبات هذا الميدان. الجائزة نيسان بترول ستيشن اكسي مقدم لصاحب المركز الأول. تمنياتنا بالتوفيق لكل الأخوة المشاركين في هذا الشوط. شوط يحمل التحدي هنا مع سن الثنايا. نبدأ مباشرة بالتعرف على الخمسة المراكز المتقدمة في هذا الشوط، بداية مع وزن في هذا الشوط الذي أيضا ينطلق بتحدياته. ومع هذا الوزن الثقيل منصور بن عبد الهادي بن نايفة يقدم لنا وزن مع تحدياته وانطلاقة أول الأسماء المندفعة. تليها على ثاني المراكز نتابع التقدم من هوايل حسين بن علي بن حسين بسيقان المري الذي يقدم لنا هوايل على مستوى المركز الثاني. بينما في ثالث المراكز تتابع الاسم المتدخل في هذه اللحظات، تتابع على مستوى المركز الثالث. مشاهدينا الاعزاء، هذه من تتقدم بطولة لخالد بن راشد بن سالم بن مثيب المري الذي يقدم بطولة في مستوى المركز الثالث مع تحديات هذا الشوط. تلتها على المركز الرابع، وصلت في هذه اللحظات. تابع التقدم في هذه اللحظة والانطلاق والتحدي هناك من الشاهينية علي بن محمد الجرحب مع خامس المراكز مع الشاهينية اللي خذت المركز الخامس. هذه النتيجة مع الخمس المراكز، الخمس الأسماء المتقدمة في هذا الشوط المساء الجميل مع تحديات سن الثنايا مع 8 كيلومترات. النيسان بترول بالانتظار
نيسان بترول ستيشن مقدم في هذا الشوط في تحديات هذا الشوط الذي يحمل هذه الأسماء وهذه النوعيات وهذه الشعارات اللامعة المنطلقة هنا في هذا المساء. عودة مع شعار بن نايف، عودة مع تقدم وزن في مقدمة الشوط، وزن هناك مع القمة منطلقة بتحديات البداية. منصور بن عبد الهادي بن محمد بن نايف من يقدم لنا وزن في مقدمة هذا الشوط، من تنطلق بالمركز الأول تلاحق وزن على مركز الوصافة. شعار المريخي بدأ يسير مع الاتحادية، أول ندى للاتحادية تقتحم المراكز لتصل إلى المركز الثاني. وصل شعار أيضا خميس بن محمد بن خميس بن عويض المريخي مع الاتحادية على المركز الثاني. خطير هذا الاسم، خطير من يتقدم في هذه اللحظات في مركز الوصافة. المركز الثالث شعار بالسيقان متواجد مع هوايل في المركز الثالث. حسين بن علي بن حسين أبا السيقان المري من يتقدم مع المركز الثالث. ناخذ المركز الرابع في رابع المراكز وتابع الاسم المتقدم. هذه بطولة مشاهدين الأعزاء منطلقة في هذه اللحظات مع المركز الرابع. خالد بن راشد بن سالم بن مثيب من يتقدم في هذا الشوط ليقدم لنا بطولة يطمع بناموس هذا الشوط في هذا المساء. المركز الخامس وتابع الاسم الواصل. وصل العطية مع في هذه اللحظات. خليفة بن عبد الله العطية من يتقدم في هذه اللحظات مع في على المركز الخامس. وصلت الأسماء، وصلت الشعارات، بدأ الجميع بالاقتراب. هذه الانطلاقة تحمل التحدي مبكرا مشاهدينا الأعزاء من خلال هذه السرعة اللي نتابعها في هذا الشوط مع أول الأربع كيلومترات الأولى اللي نتابع تحديات وإثارة فيها من كل الشعارات المشاركة والمنطلقة. نصف المسافة خلصنا منها 4 كيلومترات. نشارف هنا على انتهاء أيضا ال4 كيلومترات الأولى التي انقضت من عمر هذا الشوط في تحدياته. يلا يا بن نايف، يلا يا بن نايف مع وزن تنطلق هناك بالمركز الأول. لا زالت تعانق الناموس، لا زالت هنا تحضر حضور الكبار في مقدمة الشوط في هذا النهار. هذه وزن مشاهدين الأعزاء. منصور بن عبد الهادي بن نايف يتقدم مع المركز الأول، هذا المركز الذي يطمع به كل المشاركين. المركز الثاني المريخي مع الاتحادية. المريخي قادم يبغي الناموس والانتصار، حاضر في هذا الشوط. خميس بن محمد بن عويض المريخي من يتقدم مع المركز الثاني مع تواجد الاتحادية، يبغى السلامات إلى روضة راشد، حاضر في هذا الشوط. المركز الثالث العطية يتابع الموقف، يراقب الأمور مع في على المركز الثالث في هذه اللحظات. نتابعها في تقدم جميل وفي أداء مميز. خليفة بن عبد الله العطية من يقدم نجومية ثالث المراكز مع المثلث الذهبي. المركز الرابع، رابع المراكز وصل في هذه اللحظات. شعار الزعبي بدأ يتقدم مع الجائزة. قادم في المركز الخامس راشد بن بطي آل حسن المري يتقدم في مستوى المركز الخامس من خلال تقدم الجائزة. هذه النتيجة مشاهدينا الأعزاء للمراكز المتقدمة، للأسماء المتقدمة. وأشوف الشعارات وصلت صملة في هذه اللحظات. وصل بن ثلاب يتقدم مع صملة. محمد بن راشد بن ثلاب بن جليميد الهاجري. نتيجتنا للخمس المراكز المنطلقة في هذا الشوط في قمة هذا الشوط. ولا زالت التحديات والانطلاقات مع وزن مع بن نايف، لكن أشوف
الجميع بدأ يحضر، الجميع بدأ يتقدم، الأسماء بدأت تصل، أشوف الشعارات واصلة والإثارة بدأت هنا على أرضية الميدان في هذا الشوط المثير. النيسان بترول بالانتظار، مادة الزعفراني تنتظر من الرابح هنا في هذا الشوط، وأيضا في هذا المهرجان، مهرجان المؤسس هنا في تحديات ولا أجمل مع سن الثنايا، مع 8 كيلومترات. نعود إلى الاتحادية في مقدمة الشوط يا المريخي، الاتحادية في قمة هذا الشوط. يقدم لنا الاتحادية خميس بن محمد بن عويض المريخي، من يسير بتحدياته الأولى، من يسير هنا في تقدم هذا الشوط مع الاتحادية. وزن يا بن نايفة، وزن هناك حاضرة في هذا الشوط صاحبة أول ندى، وهنا لا زالت حاضرة في القمة. وزن على المركز الثاني، تنطلق هنا بشعار بن نايفة منصور بن عبد الهادي بن محمد بن نايفة، يسير مع وزن على المركز الثاني. المركز الثالث أتابع التقدم في هذه اللحظة، من تتقدم مشاهدينا الأعزاء. في تصل هناك بالتحديات الكبيرة، بدأت تقترب في هذه اللحظات، بدأت تقترب مع العطية. هذه في المركز الثالث، خليفة بن عبد الله العطية يتقدم مع في هذه اللحظة، ولكن الله يا المغامر يتقدم في هذه اللحظات، ولا بد من المغامرات يا المغامر مع الجائزة. تسير بتحدي كبير، راشد بن بطي الزعبي يسير هناك في تحديات هذا الشوط، غيرت إلى المركز الثالث. يلا يا شرس المضمرين، بن نايفة مع وزن على المركز الرابع، بنتابع المركز الخامس. أشوف الأسماء القادمة، وصلنا اسم جديد، وصلت ملاذ مسفر بن محمد بن صالح، وصل السندوان يتقدم في هذا الشوط، وصل هناك يبغى الناموس، يبغى التحدي، يبغى الانتصار مع ملاذ. ياهو شوط وياهو تحدي، يا سلام على الأداء الجميل، يا سلام على الثنايا المنطلقة في هذا الشوط مع 8 كيلومتر على مشارف البوابة الأخيرة، الكيلومتر الأخير يا مضمرين. جسر العبور إلى خط النهاية، جسر العبور إلى الناموس، إلى التحدي العطية، إلى تحديات هذا المسار الكبير. هذه في المركز الأول، غيرت مباشرة خليفة بن عبد الله العطية، من يتقدم مع على المركز الأول. ولكن شرس المضمرين حضور كبير في هذا الشوط مع الجائزة اللي غيرت مباشرة إلى مقدمة الشوط، غيرت مباشرة مع الناموس. هذه الجائزة انطلقت بالمركز الأول، راشد بن بطي بن محمد المري يتقدم هناك مع تحديات البداية، يتقدم هناك مع الناموس، يسير في التحدي الكبير. ما شاء الله تبارك الرحمن، غادرت وعين الله ترعاها. هذه مشاهدينا الأعزاء الجائزة في المركز الأول، تبغى الجائزة، تبغى الناموس الغالي، تبغى الزعفران المنتظر. سلام يا الزعبي، سلام يا شرس المضمرين اللي قدم الجائزة، راشد بن بطي بن محمد المري. يا سلام يلي قدم لنا تحدياتي أول الأشواط المسائية وحظى على الشلفة مع شعار الأنيق. شرس المضمرين يحضر حضور الكبار في مثل هذه التحديات المسائية، في مثل هذه الأشواط المميزة مع مهرجان المؤسس. سلام للجائزة، سلام راشد بن بطي الزعبي، هنيا لك هذا الفوز والانتصار، تهانينا والناموس. المركز الثاني من وصلت في ثاني المراكز مشاهدينا الأعزاء، تصل الزمزمة لعلي بن حمد بن علي بن راشد بن مقارح. المركز الثالث وصول من ملاذ مسفر بن محمد بن صالح السندوانة. المركز الرابع وصلت خليفة بن عبد الله العطية. وخامس المركز الخامس الاتحادية خميس بن محمد بن عويضة المريخي. هذه نتيجتنا مشاهدينا الكرام
متابعينا في كل مكان لل5 المراكز. أول الأسماء الواصلة إلى خط النهاية، ولكن شرس المضمرين مع الجائزة يحظى على ناموس هذا الشوط. نتابع التوقيت الزمني لحظة وصولها إلى خط النهاية، قاطعة 8 كيلومتر في 12 دقيقة 33 ثانية 27 جزءا من الثانية. تهانينا والناموس لراشد بن بطي بن محمد المري على فوز الجائزة بالمركز الأول في تحديات هذا الشوط، ومن اجتازت هذا الامتحان وهذا الاختبار بنجاح في هذا الشوط. المركز الثاني من وصلت مشاهدينا الاعزاء زمزمة، وتوقيتها الزمني قطعت المسافة في 12 دقيقة 42 ثانية 25 جزء من الثاني. تهانينا لعلي بن حمد بن علي بن راشد بن مقارح على فوز زمزمة بالمركز الثاني في هذا الشوط. أما ثالث المراكز فوصلت مشاهدينا الأعزاء ملاذ، وتوقيت ملاذ هو 12 دقيقة 45 ثانية 33 جزء من الثاني. تهانينا لمسفر بن محمد بن صالح السندوان المري على فوز ملاذ بالمركز الثالث. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم، مشاهدينا متابعينا الكرام، أسعد الله مساكم وجميع أوقاتكم بكل خير ومحبة وسلام. نجدد لكم التحية من أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة، في هذه الأمسية التراثية الجميلة التي تجمع سن الثنايا بهذا المساء المميز وهجن أبناء القبائل. يسير شوطنا العاشر الخاص بالثنايا الابكار و8 كيلومترات، شوطا يجمع الأسماء والشعارات المميزة الحاضرة بانطلاقتها الرائعة في هذا المسار المميز والجميل. وجائزة هذا الشوط عبارة عن سيارة نيسان بترول ستيشن اكس اي مقدمة للفايز بالمركز الأول بهذا الانطلاق المميز والجميل. يسير هذا الشوط الذي يحمل لنا أيضا تحديات مميزة في هذا الانطلاق الرائع والجميل. نسير مباشرة مع البداية والمركز الأول. أول الأسماء الحاضرة مع البداية إجن السيلية تقدم لنا مزنة في هذا الانطلاق المميز والجميل، بينما أتابع المركز الثاني. ثاني التحديات من تصل مع المركز الثاني في هذا الانطلاق. وصول وتقدم مشاهدينا الكرام من رفال من تصل علي بن عبد الهادي بن علي الغيثاني المري، من يقدم لنا تحديات اسمه المميز وشعاره الأميز في هذا المسار. أتابع المركز الثالث. وصول وتقدم من مسيكة ناصر بن خليل بن ناصر آل خليل الشهواني، يصل بتحدياته المميزة من خلال تواجد مسيكة مع المركز الثالث. المركز الرابع. وصول وتقدم من قبل اللي واصل سحابة محمد بن جار الله بن سعيد بن ذروة آل بريدي مع المركز الرابع. المركز الخامس. وصول وتقدم في هذه اللحظات من قبل اللي واصل شموخ عبد العزيز بن علي بن سعيد آل بريدي المري، يصل أيضا هذا الشعار المميز ويقدم لنا شموخ بتحدياتها الرائعة والجميلة مع المركز الخامس. هكذا هي الأسماء المتقدمة الأولى في مسار وتحديات هذا الشوط مشاهدينا متابعينا الكرام. لكن نعود مع البداية مع المركز الأول مع صدارة هذا الشوط. هناك رفال من تتقدم في هذا المسار بتحدياتها المميزة والجميلة بشعار علي بن عبد الهادي بن علي الغيثاني المري، من يقدم لنا تحديات شعاره المميز والجميل مع المركز الأول مع صدارة هذا الشوط. بينما هجن السيلية تتقدم مع ثاني المراكز من خلال تواجد مزنة مع المركز الثاني. ثالث التحديات. وصول وتقدم من شعار الشهواني، يقدم لنا أيضا مسيكة ناصر بن خليل بن ناصر آل خليل الشهواني مع ثاني المراكز أو ثالث التحديات. المركز الرابع يتقدم شعار بن ذروة، يقدم لنا تحديات سحابة مع المركز الرابع محمد بن جار الله بن سعيد بن ذروة آل بريدي. والمركز
المركز الخامس. وصول وتقدم في هذا المسار، وصلت انتصار محمد بن راشد بن فهيد الفهيدي، أو عفوا هنا شعار البريدي مع المركز الخامس في هذا المسار. تتقدم مع المركز الخامس هنا في هذا الانطلاق المميز والجميل شموخ عبد العزيز بن علي بن سعيد البريدي المري مع خامس التحديات، مع انطلاقة شموخ مع المركز الخامس. هكذا هي الأسماء الخمسة الأولى الحاضرة بانطلاقتها المميزة والجميلة في هذا المسار، مسار شوطر العاشر. لكن عودة مع البداية مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. هناك رفال مع المركز الأول، من تتقدم الجموع بتحديات مميزة والجميلة مع المركز الأول علي بن عبد الهادي بن علي الغيثاني المري، من يقدم لنا هذا الاسم مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. بينما المركز الثاني وصول من مزنة هجن السيلية، تقدم لنا مزنة مع المركز الثاني. المركز الثالث وصول وتقدم في هذا المسار من سحابة محمد بن جار الله بن سعيد بن ذروة، يدفع أيضا بن ذروة بتحديات شعاره المميز والجميل مع سحابة مع المركز الثالث. المركز الرابع الشهواني يتقدم مع مسيكة ناصر بن خليل بن ناصر الشهواني مع المركز الرابع. والمركز الخامس شموخ عبد العزيز بن علي بن سعيد البريدي المري مع المركز الخامس. هكذا هي الأسماء الخمسة الأولى المتقدمة، لا تغيير على الخمسة المراكز. مشاهدينا متابعينا الكرام، في نداؤنا الثالث للخمسة الأسماء المتقدمة، ولكن التغييرات واردة في مسار وتحديات هذا الشوط. كون المسافة هي 8 كيلومترات، مسافة طويلة مشاهدينا متابعينا الكرام. لكن عودة مع البداية مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. رافال من تتقدم في مسار وتحديات هذا الشوط بشعارها المميز والجميل، من تقود هذه الأسماء الحاضرة بتحدياتها المميزة والجميلة مع المركز الأول علي بن عبد الهادي بن علي الغيثاني المري، يطمع بنقطة في هذا المساء المميز في هذه الأمسية التراثية الجميلة من أماسي ميدان التحدي، ميدان الشحانية، ضمن هذا المهرجان السنوي الكبير، مهرجان المؤسس طيب الله ثراه وأسكنه فسيح جناته، الذي يحتضنه ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة. إذا رافال لا تزال هي سيدة الموقف، سيدة المسار في هذا الانطلاق الرائع والجميل مع المركز الأول. المركز الثاني تتقدم مزنة بالشعار السيلاوي مع ثاني التحديات هجن السيرية، تدفع لنا بمزنة مع المركز الثاني. المركز الثالث ثالث المراكز شعار بن ذروة يقدم لنا تحدياته المميزة مع سحابة محمد بن جار الله بن سعيد بن ذروة البريدي. والمركز الثالث قدوما ووصول من مسيكة ناصر بن خليل بن ناصر آل خليل الشهواني. والمركز الرابع في هذا الانطلاق أو الخامس تتقدم شموخ في هذا المسار عبد العزيز بن علي بن سعيد البريدي المري. والمركز الخامس أيضا وتابع اسم جديد ينضم في هذا المسار مشاهدينا متابعينا الكرام، اللي وصلت في هذا الانطلاق وتقدمت انتصار محمد بن راشد بن فهيد الفهيدي المري، يصل مع المركز الخامس في هذا الانطلاق المميز والجميل. هكذا هي الاسماء مشاهدينا متابعينا الافاضل، عشاق الاصاله، محبين رياضه سباقات الهجن العربيه الاصيله. لكن العوده مع البدايه مع المركز الاول السياره النيسان بترول ستيشن، حاير ما بين هذه الاسماء، حاير ما بين هذه الشعارات. الله يا سلام، وتابع شعارات واسماء حاضره في هذا الانطلاق المميز لم يحن موعد دخولها الى دائره النداء والاذاعه، ولكن البدايه والمركز الاول تقدم بن ذروه مع البدايه مع انطلاقه شعاره مع سحابه محمد بن جار الله بن سعيد بن ذروه البريدي ليقود الاسماء بتحديات مميزه والجميله مع المركز الاول. بينما المركز الثاني وتابع شموخ عبد العزيز بن علي بن سعيد البريدي المري،
فهد بن عبد الهادي بن ذروة من يتابع هذا الشعار مع ثاني التحديات. المركز الثالث انتصار تتقدم في هذا المسار محمد بن راشد بن فهيد الفهيدي المري. المركز الرابع تابع الوصول من مزنة هجنة السيلية تتقدم مع المركز الرابع. المركز الخامس وصول من رافال تتقدم في هذا المسار علي بن عبد الهادي بن علي الغيثاني المري مع المركز الخامس. هكذا هي الأسماء المتقدمة الأولى، ولكن حرارة الشوط بدأت بالارتفاع تدريجيا مشاهدينا الكرام. كوننا بدأنا بتقليص الأمتار كيلوين متر ما تفصلنا عن السيارة ما تفصلنا عن الزعفران، ولكن انتصار مع المركز الأول غيرت بدورها وانتقلت انتقالة مباشرة نحو المركز الأول. محمد بن راشد بن فهيد الفهيدي المري من يقدم لنا شعاره الشطرنج الجميل بتحديات انتصار مع المركز الأول. المركز الثاني إذا شموخ مع المركز الثاني عبد العزيز بن علي بن سعيد البريدي المري. والمركز الثالث تتقدم رافال بشعار الغيثاني مع ثالث المراكز. المركز الرابع شعار بن ذروة يتقدم مع انطلاقة شعاره هنا مع سحابة. المركز الخامس اللي وصلت خود ووصل مبارك بن سعيد بن عبد الله العسكري أحد الضيوف القادمين من السلطنة للمشاركة في هذا المسار. الله يا سلام. ووصل العطية أيضا ووصل شعار المغامر ووصلت الأسماء وشعار بن نايفة في هذا الانطلاق المميز والجميل والرائع. بدأت الأسماء بالظهور بدأت الشعارات تسير نحو المركز الأول نحو الصدارة. الله الله الله. البداية انتصار مع المركز الأول تتقدم في هذا المسار محمد بن راشد بن فهيد الفهيدي المري. المركز الثاني شموخ عبد العزيز بن علي بن سعيد البريدي. المركز الثالث تابع الوصول ووصل شعار العطية في هذا الانطلاق وتابع الوصول ووصلت في هذا المسار جنان خليفة بن حمد بن خليفة العطية يصل بتحدياته المميزة. بن ذروة يتقدم مع سحابة وأيضا وصول من خود مبارك بن سعيد بن عبد الله بن برغش العسكري يصل مع المركز الأول مع المركز الخامس. خماسية مع البداية خماسية ماسية. انتصار انتصار شموخ هنا جنان تتقدم في هذا المسار وسحابة وأيضا خود ووصل شعار المغامر مع الشايبة. سعيد بن بطيء الزعبي يصل بتحدياته المميزة ولكن جنان والله الشوط فيه جنان. الله يا سلام. البداية مع جنان العطية أهالي الجريان ولكن شموخ عبد العزيز بن علي بن سعيد البريدي. ركز يا فهد بن عبد الهادي بن ذروة وصلكم المغامر ووصل الزعبي يقدم لنا تحديات الشايبة. الله يا سلام. جنان مع البداية مع المركز الأول تتقدم في هذا المسار بشعار خليفة العطية وعلي الخذيري من يتابع هذا الشعار يذهب مع البداية مع المركز الأول مع جنان الجريان. السلام إلى الجريان ولكن شموخ تحاول المحاولات الأخيرة ولكن الجريان خليفة بن حمد العطية. سلام الجريان سلام ومشكور يا علي الخذيري من يتابع هذا الشعار وسلمة يمينك على هذا الأداء المميز والجميل. تهانينا والناموس. المركز الثاني وصلت شموخ عبد العزيز بن علي بن سعيد البريدي المري. المركز الثالث الشايبة سعيد بن بطي الزعبي. المركز الرابع انتصار محمد بن راشد بن فهيد الفهيدي المري. المركز الخامس وصلت احتفال سعيد بن راشد بن صالح الجربوعي المري. هكذا مشاهدينا الكرام تابعنا هذا الشوط الذي حمل المنافسة الكبيرة ولكن حضر شعار الجريان كعادة هذا الشعار الكبير الذي دائما ما يكون حاضرا في المنافسات الكبيرة والمهرجانات القوية. تهانينا والناموس الخليفة بن حمد بن خليفة العطية على هذا الفوز. وسلام يا الجريان سلام. التوقيت الزمني 12 دقيقة 45 ثانية 41 جزء من الثانية. ومشكور يا علي الخذيري من قدم هذا الشعار تقديما مميز في هذا المساء. تهانينا والناموس. المركز الثاني اللي
وصلت مع المركز الثاني مشاهدينا متابعينا الكرام. ثاني التحديات حضر شعار ايضا البريدي وقدم لنا شموخ اللي ما قصرت في هذا الشوط. 12 دقيقه 47 ثانيه 63 جزء من الثانيه. تهانينا والناموس لعبد العزيز بن علي بن سعيد البريدي المري، والتهاني لفهد بن عبد الهادي وعبد الله بن عبد الهادي بن ذروه على هذا الفوز. المركز الثالث وصل شعار المغامر وقدم لنا انطلاقه ايضا مع المركز الثالث الشايبه وتوقيتها الزمني 12 دقيقه 49 ثانيه 4 اجزاء من الثانيه. تهانينا والناموس سعيد بن بطي بن محمد الزعبي على هذا الفوز. اذا مشاهدينا الكرام شوط جديد ينطلق برفقه الزميل الكريبي المري. شكرا اخوي سعيد المالكي. مشاهدينا الكرام متابعينا الاعزاء، حفلنا الكريم انطلق قبل لحظات الشوط 11 بتعداد اشواط ومنافسات هذه الليله، ليله الرموز، ليله الاشواط الرئيسية والتحديات الحاضرة مع سن الثنايا ومسافة 8 كيلومترات. هذه المسافة الماراثونية التي توصف لنا تحديات هذه الشعارات الحاضرة بانطلاقاتها، بقوتها، بحضورها، بتميزها وبانطلاقاتها الرائعة على أرضية ميدان التحدي لظهور تحديات أبناء القبائل، أبناء دول مجلس التعاون الحاضرين والمشاركين على أرضية هذا الميدان في هذا المهرجان الكبير، مهرجان المؤسس سعادة الشيخ، في هذا المهرجان الغالي، مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. لنبدأ مع مسيرة وانطلاقة هذا الشوط. نتابع يا أبو حمد مجريات أولى المراكز ومجريات المقدمة. الشعار البرشلوني، الشعار البرشلوني يتقدم مع أولى المراكز ليقدم لنا بركلاته الترجيحية مع البداية ومع المقدمة انطلاقة تقريد على المركز الأول. سالم بن عنزاب بن خاتم آل عنزان النعيمي مقدما لنا الصدارة، مقدما لنا المقدمة والبداية مع الانفراد المميز لتخريج على المركز الأول. المركز الثاني التواجد حفلنا الكريم والقدوم والانطلاق من قبل مرموقة على المركز الثاني. إشهاب بن محمد بن علي الوهيبي من يتابعه ويتابع ايضا مرموقة على المركز الثاني والمركز الثالث. نتابع منيفة لخليفة بن حمد بن خليفة العطية من يقدم لنا شعار الجريان على المركز الثالث. المركز الرابع نتابع معكم نوايد سلطان بن سالم بن خجيم العذبة يقدم لنا شعاره على المركز الرابع من تسلل الى المركز الثالث والمركز الخامس. أتابع القدوم من حاملة الرقم 5 من وصلت ثمينة عمر بن سالم بن حمد بالهول النعيمي يقدم لنا شعار هايل بتحدياته ومع ختام النداء للأسماء الخمسة الأولى، الأسماء المتقدمة الحاضرة. لنعود إلى البداية، إلى تقريد على المركز الأول، تقريد على المقدمة والصدارة. على البداية ترقص وحيدا حبا وطربا للناموس مع أولى المراكز، مع أولى التحديات. هناك الحالة ترقص مع البداية ومع الانطلاقات على أرضية هذا الميدان، وحبات الرمال تتراقص تحت خف انطلاق التقريد على المركز الأول لسالم بن عنزان بن خاتم آل عنزان النعيمي. المركز الثاني شوفوا الأعداد، الشعارات الحاضرة والمتواجدة. الكل يبحث عن الناموس، الكل يبحث عن التتويج. من مالك ومضمر يبحثون دائما وابدا عن كلمة الناموس، الكلمة الغالية التي ترفع من معنويات المالك والمضمر. ثانيا نتابع معكم مرموقة لشهاب بن محمد بن علي الوهيبي الضيف القادم من سلطنة عمان، فمرحبا بجميع
جميع الضيوف مرحبا في ميدانهم الثاني، في بلدهم الثاني، على أرضية ميدان الشحانية المركز الثالث. نتابع هنالك من الجانب الأيمن القدوم والوصول والتقدم من قبل نواية سلطان بن سالم بن خشيم العذبة المري، مقدما شعار بالعذبة ليعذب الأسماء الحاضرة بانطلاقات هذا الشعار. المركز الرابع منيفة لخليفة بن حمد بن خليفة العطية مع المركز الرابع. المركز الخامس ثمينة لعمر بن سالم بن حمد بالهول النعيمي. لم يتجدد أي جديد، لم يتجدد أي جديد على الأسماء الخمسة الأولى المتقدم. هي الأسماء، هي الشعارات، لكننا ننتظر قدوم الأسماء. تابعوا وناظروا، وأيضا الأسماء القادمة خلف النداء، أسماء لها ثقلها لها وزنها، لم تحضر حتى هذه اللحظات في دائرة الأسماء المذاعة. ومع الأسماء الخمسة الأولى الحاضرة والمتواجدة في مسيرة هذا الشوط وبتحديات هذه الانطلاقة، لنا العودة إلى البداية، لنا العودة إلى المقدمة، إلى الانطلاق وإلى البداية. انطلاقة شعار النعيمي، الشعار البرشلوني دائما يقدم النوعيات النادرة. هذا الشعار يقدم النوعيات الفريدة والتحديات الحاضرة التي نتابعها دائما وأبدا مع أيضا منافسات الصغار والكبار، ليحضر هذا الشعار الكبير بتحدياته ليبدأ الاختبار الحقيقي مع انطلاق التغريد على المركز الأول وعلى الصدارة. وأيضا التغريدة بترسل إن فازت تغريد بالمركز الأول تبعث رسائل الناموس بتحدياتها وانطلاقاتها. سالم بن عنزابة خاتم آل عنزان النعيمي من يمتلك تغريد ومن يقدم لنا هذه البطلة على البداية وعلى الصدارة منذ الانطلاق، مسيطرة على البداية، صانعة الفارق ما بينها وما بين الأسماء وما بين الشعارات. هنالك على البداية وعلى الصدارة والمقدمة المركز الثاني من تحمل الرقم 2 وصلت منيفة، تقدمت من مركزها الرابع لتتابع مسيرتها بالتحديات بالإنجازات بالتسلل الملحوظ من قبل منيفة إلى المركز الثاني لخليفة بن حمد بن خليفة العطية. المركز الثالث التقدم من مرموق الشاب بن محمد الوهيبي. رابعا وصلت العفريت لأول نداء وكأن بها 70 عفريت واصلة بتحدياتها نحو المركز الثالث بطريقة للمنافسة. سعد بن نهار بن ناصر بن ماجد النعيمي ليقدم لنا هذا الانطلاق الجميل، ليقدم لنا هذا المسار الملحوظ من قبل العفريت، ليذهب النعيمي نحو المنافسة مع النعيمي على المقدمة وعلى الصدارة. الله، الليلة يا نعيمي أسماء ظهرت، أسماء حضرت، أسماء توجد في هذا المساء ليحضر هذا المسمى مع المراكز ومع المراكز المتقدمة الأولى لصنع المنافسة، لصنع التحديات. بن عنزان على المركز الأول، على المركز الثاني يظهر أيضا بالنهار، ولكن الأسماء بدأت تتحرك في هذه اللحظات. بدأت الانطلاق من قبل شعار العطية ليقدم العطاء الكبير لجماهير هذا الشعار مع منيفة على المركز الثاني. المركز الثالث التواجد من مرموق الشاب بن محمد الوهيبي. المركز الرابع عندك النعيمي. خامسا التواجد من شعار بن خشيم العذبة على المركز الخامس مع نوايل سلطان بن سالم بن خشيم العذبة. وهنالك الأسماء القادمة وصلت ثمينة مع النعيمي بالهولي على المركز الخامس. وتابع الأسماء القادمة وصلت أمجاد تقود سعيل جارف من الثنايا. وصل بالعرج ليقدم لنا أمجاد يبحث عن المجد في هذا الشوط. وكذلك أرى الحذرة لمحمد بن علي بن حمد آل فهيد المري. وصل بالعايض والأسماء القادمة. الله، يا الشعارات، لكن أين تغريد؟ شوف الفارق ما بينها وما بين الأسماء.
لا خطورة حتى هذه اللحظات على تخريج وعلى شعار النعيمي بن عنزان. سالم بن عنزان بخاتم العنزان النعيمي مقدما لنا تخريج على البداية وعلى المركز الأول، ومع تحديات أولى الأسماء أولى التحديات. هنالك تذهب بكادر الوحدة بالكاميرا الأولى تسير نحو اختطاف الناموس، نحو اختطاف سيارة هذا الشوط شيفروليه تاهو ستيشن ينعمج. تغريد على المركز الأول. المركز الثاني غدوم ووصول من قبل منيفة خليفة بن حمد بن خليفة العطية. المركز الثالث أبناء السلطنة قادمين مع مرموق شهاب بن محمد بن علي بن محمد الوهيبي. المركز الرابع وصلت ثمينة في شوط ثمين بالجوائز العينية والنقدية. يا سلام، وصلت ثمينة على المركز الثالث غادمة مع بشعار النعيمي عمر بن سالم بن حمد الهول النعيمي. المركز الخامس تقدم العفريت سعد بن نهار بن ناصر بن ماجد النعيمي. الأسماء بدأت تتنافس ولكن تغريد تفتتح مجريات الكيلومتر الأخير تقول أنا على المركز الأول وتركتكم على المركز الثاني تتنافسون. ينعمي على المركز الأول سالم بن عنزان بخاتم العنزان النعيمي. الأسماء تحركت في هذه اللحظات. حافظ على مركزك، حافظ على تغريد بانطلاقتها باندفاعاتها نحو اختطاف السيارة. قدمنا يا أبو حمد مع انطلاقة تغريد على البداية. لا خطورة أبدا على تغريد الحاضرة مع الحزام الأخضر. شوفوا تغريد وانطلاقة الشعار البرشلوني. نوعية نادرة من تقود مجريات الشوط منذ البداية. وشوف الأسماء قادمة. العفريت سعد بن نهار بن ناصر بن ماجد النعيمي قادم مع المركز الثاني. الأسماء اللحظات الحاسمة. أصمد يا بن عنزان. السيارة تغريد مع السيارة مع الناموس مع التتويج. المركز الثاني العفريت سعد بن نهار بن ناصر بن ماجد النعيمي. ولكن خلاص الثاني والتبريكات للشعار البرشلوني ولتغريد الفائزة المتوجة بهذه الانطلاقة. العطية قادمة خلاص. الثاني والتبريكات لسالم بن عنزان بخاتم العنزان النعيمي. هذه من النوعيات النادرة اللي تقود الشوط راس وأيضا تنهي مجرياته فائزة متوجة خاطفة للسيارة. الثاني والتبريكات. المركز الثاني كان الوصول من قبل منيف الخليفة بن حمد بن خليفة العطية. المركز الثالث كان التواجد من العفريت سعد بن نهار بن ناصر بن ماجد النعيمي. المركز الرابع كان الوصول من غزلان لسعيد بن راشد بن عبد الله الزعبي. المركز الخامس وصلت ثمينة عمر بن سالم بن حمد بالهولي النعيمي. مشاهدينا الكرام، نهني النعيمي بن عنزان على فوز تغريد على المركز الأول 12 دقيقة 31 ثانية جزءا وحيدا يتيما من الثانية. الثاني تبريكات لسالم بن عنزان بخاتم العنزان النعيمي على اختطاف تغريد لسيارة هذا الشوط. الثاني والناموس. المركز الثاني وصلت منيفة على المركز الثاني. عطنا توقيت الثانية مخرجنا عزيز اللي هي منيفة حاملة رقم 2 12 دقيقة 32 86 جزء من الثانية. الثاني التبريكات لخليفة بن حمد بن خليفة العطية. المركز الثالث وصلت العفريت 12 دقيقة 33 62 جزء من الثانية. الثاني التبريكات لسعد بن نهار بن ناصر بن ماجد النعيمي من قدم لنا العفريت وحافظت على المركز الثالث في هذا الشوط. مشاهدينا الكرام، متابعينا الاعزاء، انطلق بهذه اللحظات الشوط الثاني عشر بتعداد اشواط هذه الليله. شوط الختام ختامها باسكم باذن الله تعالى، والزميل بدر العتيبي مواصلا واصفا لكم مجريات شوطنا المنطلق. شكرا للزميل الكريبي بن جابر المري. إذن مشاهدينا ومتابعينا الكرام، تتواصل التحديات والإثارة في هذه الأمسية الشحانية في تحديات مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. ينطلق مشاهدي الأعزاء شوط الختام، وختامها مسك بإذن الله تعالى
تمنياتنا لجميع المشاركين بالتوفيق والنجاح. ننوه للسادة الفائزين في أشواط الرموز الفضية في هذا المساء بأن التتويج بعد نهاية هذا الشوط. نتابع انطلاقة هذا الشوط ونتابع المركز الأول، كما ننوه الجائزة هي سيارة للفائز بالمركز الأول. نتابع المقدمة شهرة للسيد راشد بن خالد بن راشد بن مثيب المري على أول المراكز، بينما المركز الثاني الكايدة لهجن التحدي مع المركز الثاني، بينما المركز الثالث القادمة بلشة للسيد طناف بن مصبح بن فرحان على مستوى المركز الثالث، بينما المركز الرابع رابع التحديات نجد جزلة لراشد بن بطي بن محمد الحسنة المري يتقدم في المركز الرابع، بينما المركز الخامس نتابع الوصول والتقدم في هذه اللحظات من قبل خبرة للسيد محمد بن جرالة بن سعيد بن ذروة المري على مستوى المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدي الأعزاء، وننوه مرة أخرى للسادة الفائزين في أشواط الرموز بأن التسليم الرموز بعد نهاية هذا الشوط بمشيئة الله. نتابع أول المراكز ونعود إلى الشوط ونتابع بلشة لطناف بن مصبح الراعي بن فرحان على مستوى المركز الأول، بينما المركز الثاني يتقدم شعار هجن التحدي مع الكايدة بتواجد الكايدة على ثاني المراكز وثالث الأسماء. نجد في هذا الانطلاق والحضور المميز مشاهدي الأعزاء نتابع جزلة بشعار راشد بن بطي بن محمد الحسنة المري، وهنا أيضا مشاهدي الأعزاء شعار مميز يشارك وينطلق في هذا التحدي من خلال تواجد خبرة محمد بن جرالة بن سعيد بن ذروة المري على مستوى المركز الثالث. المركز الرابع رابع المراكز ورابع التحديات نتابع هذا الانطلاق والتواجد مع شهرة لراشد بن خالد بن راشد بن مثيب المري على مستوى رابع المراكز، وخامس المراكز تحمل رقم 5 جزيلة للسيد سالم بن محمد بن سالم بن محمد المري يحتل المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدي الأعزاء للمراكز الخمس الأولى. ونتابع المقدمة في هذا التحدي، نتابع شعار طناف بن مصبح الراعي بن فرحان أو طناف بن مصبح الراعي بن فرحان يتواجد على أول المراكز من خلال بلشة على أول التحديات. هذا شعار طناف بن مصبح يتواجد في هذا التحدي الكبير وفي هذا الانطلاق الكبير مع بلشة، بينما المركز الثاني الوصول من قبل الكايدة لهجن التحدي على مستوى المركز الثاني. وثالث المراكز نتابع يا أبو حمد الأسماء والشعارات القادمة في هذه اللحظات. وصلت خبرة بخبرة هذا الشعار محمد بن جرالة بن سعيد بن ذروة المري يحتل المركز الثالث. المركز الرابع ناخذ المركز الرابع لنتابع شهرة لراشد بن خالد بن راشد بن مثيب المري. هذه شهرة تبحث عن الشهرة والناموس في هذا الشوط، نتمنى لها التوفيق لكل المشاركين. بينما المركز الخامس في هذه اللحظات الوصول والتقدم مشاهدي الأعزاء من خلال الأسماء المندفعة. نتابع جزلة لراشد بن بطي بن محمد الحسنة المري على مستوى المركز الخامس. هذه المراكز الخمسة الأولى مشاهدي الأعزاء، ونعود مباشرة نتابع بلشة لطناف بن مصبح الراعي بن فرحان على مستوى المركز الأول. ينطلق مشاهدينا الأعزاء بناموس هذا الشوط مع بلشة، بينما المركز الثاني يصل شعار هجن التحدي مع الكايدة. هذه الكايدة مشاهدي الأعزاء تتواجد في هذا الموقع في ثاني المراكز وثاني التحديات، بينما المركز الثالث تحمل الرقم 3 وهي جزلة لراشد بن بطي بن محمد الحسنة المري. بينما المركز الرابع نتابع مشاهدي الأعزاء خبرة محمد بن جرالة بن سعيد بن ذروة المري. بينما المركز الخامس شهرة لراشد بن خالد بن راشد بن مثيب المري يحتل المركز الخامس. هذه المراكز الخمس الأولى مع التغيير اللي طرى وجرى على مقدمة هذا الشوط. نتابع جزلة مشاهدي الأعزاء تنطلق في أول المراكز بشعار هنا راشد بن بطي بن محمد الحسنة المري شعار المغامر. نتابع على البداية يتواجد وينطلق مع جزلة مشاهدي الأعزاء تسيطر بناموس هذا الشوط في الكادر الأعلى كما نتابعها مشاهدي الأعزاء. هنا تنطلق بهذا الانطلاق الكبير وبهذا الحضور المميز. والمركز الثاني بلشة لطناف بن مصبح الراعي بن فرحان
على مستوى المركز الثاني يتواجد وينطلق مع بلشة، بينما المركز الثالث هذه الكايدة لهجن التحدي ورابع التحديات شعار بن ذروة يتواجد من خلال تواجد خبرة محمد بن جر الله بن سعيد بن ذروة المري، وخامس المراكز وخامس المنطلقات تصل شهرة لراشد بن خالد بن راشد بن مثيب المري. هذه المراكز الخمس الأولى، وهناك اسم بدأ يتدخل مشاهدي الأعزاء، نتابع القدوم الكبير، وهنا أيضا شعار مميز بدأ يتسلل إلى المركز الخامس، شعار زايد بن سعيد بن أجبع الخيارين. نعم غنى على مستوى المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام للمراكز الخمسة الأولى، ولا زالت الأمور هنا مشاهدينا الأعزاء مع جزلة مشاهدينا الأعزاء تنطلق في المركز الأول، وتنطلق بهذا الأداء الكبير لراشد بن بطي بمحمد الحسن المري المغامر، يغامر بناموس هذا الشوط. هذه جزلة مشاهدينا الأعزاء تنطلق في أول المراكز، ولكن القدوم من قبل بلشة لطناف بن مصبح الراعي بن فرحان على مستوى المركز الثاني، وثالث التحديات الكايدة لهجن التحدي، بينما المركز الرابع يتدخل شعار زايد بن سعيد بن أجبع الخيارين مع مغنى على مستوى المركز الرابع. وخامسا نتابع خبرة محمد بن جر الله بن سعيد بن ذروة البريدي المري على مستوى المركز الخامس. قطعنا 5 كيلومترات، يتبقى 3 كيلومترات عن ناموس الختام وعن ناموس مميز في مهرجان المؤسس. وننوه مرة أخرى للسادة الفائزين بأشواط الرموز بأن التسليم بعد نهاية هذا الشوط بمشيئة الله. نتابع جزلة على البداية، جزلة مع المقدمة لا زالت تسيطر على مجريات هذا الشوط بمتابعة المغامر راشد بن بطي بمحمد الحسنى المري على أول المراكز، بينما المركز الثاني تصل مغنى لزايد بن سعيد بن أجبع الخيارين، يتواجد مع مغنى في هذا التسلل وفي هذا الانطلاق الكبير. تأتي مغنى مع ثاني المراكز، والمركز الثالث الكايدة لهجن التحدي، والمركز الرابع رابع التحديات. أتابع القدوم المميز من قبل جزيلة لسالم محمد بن سالم بن محمد المري على مستوى المركز الرابع، بينما خامس المراكز شعار بن ذروة يتواجد مع خبرة محمد بن جر الله بن سعيد بن ذروة المري على خامس المراكز. هذه المراكز الخمس الأولى، ونعود مباشرة إلى جزلة على البداية لراشد بن بطي بمحمد الحسنى المري على أول المراكز مع ناموس الختام يا المغامر. ركز مع جزلة، أرى شعارات وأسماء قوية قادمة بكل قوة. هناك أسماء وشعارات مميزة تشارك في هذا الشوط، ولكن هنا مغنى زايد بن سعيد بن أجبع الخيارين يتواجد في المركز الثاني. المركز الثالث نتابع الكايدة لهجن التحدي، بينما المركز الرابع أرى وأتابع القدوم قبل جزيلة لسالم محمد بن سالم بن محمد المري يحتل المركز الرابع. وخامس المراكز خامس التحديات شعار بن ذروة قادم مع خبرة محمد بن جر الله بن سعيد بن ذروة المري. ولكن نعود إلى المغامر في مغامراته الكبيرة وفي تواجد جزلة مع البداية، جزلة مع ناموس الختام يا المغامر. راشد بن بطي بمحمد الحسنى المري على أول المراكز مع المنعطف الأخير والاتجاه المستقيم إلى خط نهاية. هذه مشاهدي الأعزاء جزلة 1500 متر يا المغامر. حرك جزلة على البداية راشد بن بطي بمحمد الحسن المري، ولكن مغنى زايد بن سعيد بن أجبع الخيارين قادم بكل قوة مع ثاني المراكز. المركز الثالث أتابع مرموقة تصل لأول نداء في هذا الشوط لصايد الرموز منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين. والمركز الرابع جزيلة لسالم بن محمد بن سالم بن محمد المري على رابع المراكز. ولكن نعود إلى جزلة في
الأمتار الأخيرة باللحظات الجميلة مع لائحة الكيلو المتر الأخير، الكيلو الخطير يا المغامر، الكيلو الخطير مع جزلة مع الناموس، جزلة تفتتح الكيلو المتر الأخير، الحزام الأخضر والمنصة الرئيسية. نتابع من خلال هذه المنافسة الكبيرة في شوط الختام في أشواط هذا المساء الجميل. نتابع مشاهدينا الأعزاء جزلة مع البداية لراشد بن بطيبة محمد الحسنة المري بدون أوامر ولا تعليمات. هنا نتابع هذا الانطلاق التلقائي والدفع المميز، ولكن مغنى قادمة بكل قوة رافع راية الخطورة والتهديد لزايد بن سعيد بن أجبع الخيارين. وثالث المراكز مرموقة لمنصور بن محمد بن منصور السيف الخيارين على المركز الثالث. ولكن الله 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 الله، جزلة مع البداية، جزلة مع الحزام الأخضر مع اللحظات الأخيرة. السيارة يا المغامر، السيارة بالانتظار. هذه جزلة مشاهدي الأعزاء، لا زالت العصا في الابطال حتى هذه اللحظة. تنطلق جزلة بالمركز الأول بدون أوامر ولا تعليمات، صدرت الأوامر على ظهر جزلة. هذه جزلة مشاهدي الأعزاء، ولكن مغنى وجزلة اللحظات الأخيرة. ناموس الختام ما بين مغنى وجزلة اللحظات الأخيرة، ولكن جزلة تعود إلى المركز الأول وتحقق السيارة. سلام يا المغامر، سلام يا الزعبي، سلام على هذا الأداء الجميل والحضور المميز مع جزلة. تهانينا لراشد بن بطيبة محمد الحسنة المري على هذا الفوز. المركز الثاني مغنى لزايد بن سعيد بن أجبع الخيارين. المركز الثالث جاءت فيه مرموقة لمنصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين. المركز الرابع حلت فيه الصباحية لحمد بن غالب سلطان الهديفي. المركز الخامس جاءت فيه مشاهدينا الكرام سمحة لحمدان بن غافل بن شمل الجحافي. إذن مشاهدينا الكرام هذه المراكز الخمس الأولى مع تحديات شوط الختام. تابعنا منافسة كبيرة وتحدي مميز ما بين جزلة ومغنى، ولكن جزلة تنتزع هذا الناموس المميز. تهانينا وناموس للمغامر راشد بن بطيبة محمد الحسنة المري 12 دقيقة 46 ثانية 84 جزء من الثاني. تهانينا وناموس. بينما المركز الثاني جاءت فيه مشاهدينا الكرام ومتابعينا الأفاضل مغنى لزايد بن سعيد بن أجبع الخيارين، والتوقيت نزل 12 دقيقة 47 ثانية و24 جزء من الثاني. تهانينا وناموس. بينما المركز الثالث حلت فيه مشاهدينا الكرام ومتابعينا الأفاضل شعار منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين مع مرموقة، والتوقيت نزل 12 دقيقة 51 ثانية 95 جزء من الثاني. تهانينا وناموس لجميع الفائزين. إذا متابعينا الكرام مراسم التتويج تهانينا والناموس لجميع الفائزين. إذن مشاهدي الأعزاء نتابع التتويج، مراسم التتويج في هذا المساء الجميل مع أشواط الثنايا، والزميل بسام الشمري يوفيكم مع مراسم التتويج. مشاهدينا الكرام لحظات تتويج الفائزين في سباق التراث. الفائز بالشوط الأول راشد بن سنيد المري، ثاني ألف مبروك، وأيضا علي بن محمد بن متعب الصعاق. وأيضا الشوط الثالث كان مع حمد بن محمد الزعبي، حقق الشوط الثالث لسباق التراث الذي كان بيوم الأمس بالفترة الصباحية. ألف مبروك لحمد بن محمد الزعبي على فوزه بالسيارة في الشوط الثالث للسباق التراث. تتويج الفائزين بالرموز في سباق هذا اليوم يتفضل سعادة عبد الله بن محمد آل شيخ الكواري
لتسليم الأخوة الفائزين بهذه الأمسية التراثية. أول الأشواط والشوط الرئيسي للثنايا الأبكار كانت مرارة لناصر بن عبد الله بن أحمد المسند، هو من حقق هذا الانتصار وانتزع الشلفة الفضية. تهانينا والف مبروك لملك السيوف ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند من حقق هذا الانتصار وفاز بالشلفة الفضية. وأيضا الشرس راشد بن بطي الزعبي من تابع مرارة محققة هذا الانتصار، وغانم بن جاسم بن ربيع الكواري وعبد الله بن ناصر بن أحمد المسند يرفع الشلفة عاليا منتصرا بفوز مرارة بالشلفة الفضية. تهانينا والناموس على فوز مرارة وتحقيقها للانتصار في شوط الثنايا الابكار المفتوح. الشوط الثاني مشاهدينا الكرام شوط الثنايا القعدان والخنجر الفضي، كان مع الاسم الأقوى الذي فاجأ الجميع وانتزع الناموس وانتزع الخنجر الفضي، هو الشقب لمحمد بن سالم بن محمد بن مانعة المري. تهانينا والناموس على هذا الفوز وهذا الانتصار لمحمد بن سالم بن مانعة المري الذي حقق هذا الانتصار وفاز بناموس هذا الشوط. تهانينا وناموس ايضا للشاعر صالح بن سالم بن مانعة وحمد بن سالم بن مانعة الذي فازوا بهذا الناموس وحققوا هذا الانتصار. ألف ألف مبروك. صورة تذكارية مع الخنجر الفضي للشقب الذي انتزع الناموس وحقق الانتصار. تهانينا لصالح بن سالم بن مانعة ومحمد بن سالم بن مانعة وحمد بن سالم بن مانعة الذي توجوا بهذا الخنجر الفضي مع الشقب. شوطنا الثالث والشلفة الفضية للثنايا الابكار العمانيات، فكانت العنود على الموعد حاضرة محققة ناموس هذا الشوط بقيادة صائد الرموز منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين. تهانينا والناموس على فوز العنود وتحقيقها للانتصار وفوزها بالشلفة الفضية. صورة تذكارية مع سعادة عبد الله بن محمد آل شيخ الكواري ومنصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين الذي يرفع الشلفة عاليا بفوز العنود وتحقيقها لهذا الانتصار. شوطنا الرابع مشاهدينا الكرام الثنايا القعدان العمانيات، فكانت المنافسة مع الأمتار الأخيرة، فحضر التبري لخليفة بن حمد بن خليفة العطية. تهانينا والناموس على فوز التبري وحصوله على الخنجر الفضي، وعلي الخضيري يستلم الخنجر الفضي من سعادة عبد الله بن محمد آل الشيخ الكواري الذي حقق هذا الانتصار هو التبري وحصل على الخنجر الفضي. وصورة تذكارية مع الخنجر الفضي للتبري الذي حقق هذا الفوز والانتصار بشعار أهالي الجريان شعار خليفة بن حمد بن خليفة العطية. تهانينا والناموس. الشوط الخامس مشاهدينا الكرام والشلفة الفضية للثنايا الابكار الانتاج، فكان عمدة المضمرين حاضرا متوجا بهذا الناموس مع سعدية. تهانينا والناموس لحمد بن عبيد بن حمد بن شينان المري من حقق الشلفة الفضية، وعمدة المضمرين عبيد بن شينان المري يستلم هذه الشلفة الغالية شلفة الإنتاج الذي حققها مع السعدية. تهانينا والناموس. صورة تذكارية مع عمدة المضمرين والطاقم الفني لشعار عمدة المضمرين عبيد بن شينان المري. تهانينا والناموس على هذا الانتصار، وصور تذكارية مع الشلفة الفضية التي انتزعتها السعدية محققة هذا الانتصار وهذا الإنجاز المميز. شوطنا السادس مشاهدينا الكرام شوط الثنايا القعدان للإنتاج، فكانت المنافسة حاضرة مع هذا التحدي المميز ومع هذا الإبداع والإمتاع والخنجر الفضي، فكان الحاصل هو من حصل على هذا الإنجاز. تهانينا والناموس للسيد راشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي الذي فاز بالخنجر الفضي للثنايا القعدان. تهانينا وألف مبروك على فوز الحاصل وحصوله على الخنجر الفضي للثنايا القعدان الانتاج. صورة تذكارية مع الخنجر الفضي ومع سعادة عبد الله بن محمد آل الشيخ الكواري الذي توج الفائزين بهذه الأمسية التراثية المميزة. تهانينا
والناموس لجميع الفائزين الذي حققوا الرموز بهذه المساء وبالأيام الماضية. تهانينا والناموس على هذه الانتصارات المميزة في هذا المهرجان الكبير، مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ترى. أيضا مضمر الحاصل الذي حقق هذا الإنجاز حامد بن حمود الوهيبي يرفع الخنجر عاليا متوجا بهذا الانتصار. تهانينا والناموس على فوز الحاصل وتحقيقه لهذا الانتصار المميز. تهاني والناموس لجميع الفائزين، وحظ أوفر لمن لم يحالفهم الحظ في السباقات القادمة. تقبلوا تحياتي، مع لكم بسام الشمري، يتمنى لكم أسعد الأوقات وأطيبها. وننقل الكلمة إلى الزميل سالم بن ثامر القحطاني وضيوفه الكرام واستديو التحدي. شكرا لمعلقنا المبدع دائما وابدا بسام الشمري، والناموس لجميع الفائزين بأشواط